تمت ترجمة الفيلم ودبلجته بواسطة إم ميديا. لم نلتقي منذ زمن. عالمية. رئيس الغرفة التجارية العالمية يحيي السيدة الإلهية. لا تتحدث بصوت عال. قوما، ألم أخبركما من قبل؟ إن لم يكن الأمر مهما فلا تبحث عني، أنا حاليا بائع خضار، عليكم التزام الهدوء والسرية، هل فهمتم؟ مرؤوسك يفهم ذلك. اخفضوا أصواتكم. سيدي الإلهية، لقد جئت هذه المرة لأبلغكم بأمر مهم. أي أمر مهم يستدعي إحضار كل هؤلاء لرؤيتي؟ بخصوص سوء التفاهم في ذلك الحين، يعبر حاكم البلاد عن اعتذاره العميق. لقد نشر بالفعل خطاب اعتذار وقام بفك تجميد تريليونات أصولكم في داكشيا. تم ترتيب مأدبة خاصة للترحيب بعودتكم. ذلك العجوز يعرف القواعد بالتأكيد، ومع ذلك فالاعتذار غير ضروري. بصفتي مواطنا من داكشيا فإن العمل لرفاهية البلاد واجب وحق، إذا لم يكن هناك شيء آخر يرجى المغادرة بسرعة. لا تدعوا الآخرين يروننا، أنا شخص متواضع الآن. كما أمرت يا سيدي. كما أمرت يا سيدي. اخفضوا أصواتكم. شيو يوان، لماذا عدت بمفردك؟ يحتقرنا الآخرون لأننا بائع خضروات فقراء. الأمر انتهى. لقد كنت مخطوبة بالفعل. كيف يمكنهم الاستخفاف بالأمر هكذا؟ عائلة لو تنظر إلينا بدونية. لن يدعوني أنا وأمي وشأننا. هل ضايقوك بأي شيء؟ هل قابلوك ببرود؟ شيو يوان، دعنا نذهب. أمي، ماذا تفعلين؟ ما الذي يمكنني فعله أيضا؟ بالطبع سأصطحبك للاعتذار لعائلة لو. أخبرني، لقد ادخرت المال بصعوبة لأجد لك زوجة. أنت لماذا تسبب لي كل هذا القلق؟ ألا يمكنك التحمل وتجاوز الأمر؟ كان الفيلم مؤثرا. انظر إلى جارنا الذي يعمل في البث المباشر، لم يتجاوز 28 وينتظر طفله الثاني، وأنت ما زلت أعزبنا. أمي، عائلة لو بأكملها ناكرة للجميل، إنهم متغطرسون، حتى لو تزوجت سيجعلونك تعاني في النهاية. أمي لا تخشى أن تساء معاملتها طالما أنني أستطيع إيجاد زوجة لك. أمي تستطيع تحمل أي إهانة مهما بلغت. لن أذهب مهما حدث. أنت أجل وشيء. أنت لست صغيرة بعد الآن على أي حال. أنت وشقيقك الأصغر لا تربطكما صلة دم. إذا لم تنجح الأمور يجب أن تتزوجا أنتما الاثنان. أمي، أنا. يا وغد، كيف تجرؤ على مضايقة ابنتي؟ كنت أعلم منذ زمن أنك يا هذا لست شخصا سهلا. أيها اللقيط، تجد من يضيق ابنتي في يوم فرحتها، والآن تجرؤ على ضربي أيضا. اليوم سألقنك درسا يا من ولدت ولم تربى. أيها الوغد، أنت تماما مثل ابنتك، من نفس الطينة، واثق من نفسك وبلا خجل. لماذا لا تسأل عما فعلته من أمور مخزية من ورائك؟ أتجرأ على لعني؟ فسخ ابنتي لخطبتها معك هو جزاؤك العادل. يجب أن ترى نفسك على حقيقتها. أي نوع من الشخصيات لديك؟ عائلة كاملة من الحثالة، سلالة وضيعة تزرع وتبيع الخضار. لا أعلم من أين أتيت بالشجاعة لتطلب يد ابنة عائلة لو. يا لسوء الحظ. في ذلك الوقت جعلتم عائلتنا تطلب الزواج من أجل مهر قدره 300 ألف يوان، والآن تريدون فسخ الخطبة. حسنا، أعد لي المهر. شيو يوان، أصمت. يا نسيبي العزيز، لا بد أن هناك سوء تفاهم وسط كل هذا. بما أنك هنا يمكننا مناقشة زواج الطفلين. بعد أن وصلت الأمور إلى هذا الحد، هل لا تزال هناك حاجة لمناقشة هذا الزواج؟ ألسنا نفعل كل هذا من أجل الأطفال؟ يا نسيبي، ما هي مطالبك؟ يمكنك توفيرها كلها. بائع الخضروات النتن هذا يريد الزواج من ابنتي. حسنا، مهر قدره 3 ملايين يوان، وليس قرشا واحدا أقل من ذلك. 3 ملايين؟ لا بد أنك تحلم. إذا بعت ابنتك انظر إن كانت تساوي 3 ملايين يوان. يا نسيبي، أليس 3 ملايين يوان مبلغا كبيرا جدا؟ المهر الذي يدفعه الآخرون هو فقط ما يزيد قليلا عن 300 ألف يوان. لا تنظر إلى ظروف عائلتك، هناك من هو مستعد للزواج منه. لا بد أن هذا بفضل حسنة تراكمت من أسلافكم. ابنتي جميلة كالحورية، لديها الكثير من الخطاب. وأيضا سيارة الزفاف ومنزل الزوجية. لا يمكننا أن ندع أختي تنام في كشك الخضروات المتهالك هذا. صحيح. بالضبط، هذه العذراء التي ربيتها
طلب 3 ملايين يوان يعتبر قليلاً بالفعل. سأساعد أخي الأصغر في دفع الدفعة الأولى للسيارة والمنزل، لا تقلقي. يا أختي. وأيضاً يجب أن تتحمل أنت أيها الرجل جميع مصاريف عائلتنا اليومية مستقبلاً. عائلتنا ليس لديها سوى هذا الولد الوحيد، ومهر زواج أخي المستقبلي يجب عليك أنت أيضاً دفعه. نعم، يجب أن تكون مسؤولاً عن ذلك. هل أتزوجك أنت أم عائلتك بأكملها؟ هل من المفترض أن أعيل عائلتك بأكملها؟ نعم. هل هناك أي شيء غير لائق في ذلك؟ بالنسبة لي، زواجي منك كان بالفعل تنازلاً مني. في المستقبل ستكون مصاريف معيشة أمي 10,000 شهرياً، والسيارة والمنزل لأخي بعد زواجه. يجب أن تكون مسؤولاً عن كل ذلك. أما بالنسبة لي، فمطالبي ليست عالية. يجب أن تعطيني كل أموالك. أنت تعرف كيف تحسب الأمور جيداً. حسناً، هل أنت مطلي بالذهب أو مرصع بالألماس أو شيء من هذا القبيل؟ أرى أنك تفتقر تماماً إلى الوعي الذاتي، ومع ذلك لا تزال تثرثر هنا وتطلب مطالب باهظة. يا ريفي، كيف تجرؤ على التحدث بهذه الطريقة؟ والدك مات مبكراً في عائلتك، وأمك مجرد مزارعة. موافقة عائلتنا على الزواج من عائلتكم هي نعمة نالتها عائلتكم عبر 8 أجيال. كيف تجرؤ على التحدث معي هكذا؟ تستحق عائلتك أن تظل فقيرة للأبد. أي نوع من الحثالة أنت؟ دعني أخبرك بالحقيقة، السيد الشاب شيو وافق بالفعل على أخذ عائلتنا بأكملها غدا لحضور مأدبة النخبة. الحضور في تلك المأدبة هم جميعا شباب أثرياء تزيد ثرواتهم عن 100 مليون. في نظرهم أنت لست سوى نملة. لقد وضعت بالفعل ثمناً لنفسك. حتى لو بلغت ثروتهم مئات المليارات، لن ينظروا بعين الرضا إلى حثالة مثلك. ضيق الأفق، أنت لا تفهم إطلاقاً كيف يعيش الأثرياء في الطبقات الراقية. لم أهتم يوماً بأولئك الأثرياء من حولي. على أي حال، هم ليسوا أغنى مني. أصولي في داكسي وحدها وصلت إلى تريليون. من المؤسف فقط أنني لن أنفق فلساً واحداً على امرأة مثلك. تريليون في الأصول. أنت تجيد أحلام اليقظة حقا يا بني. لماذا لا تقول ببساطة أنك السيد الإلهي؟ بالضبط، ابنك مريض عقليا. أسرع وأخذه للعلاج. لا تدعه يخرج هنا لإيذاء الناس. شيو يوان، ما هذا الهراء الذي تقوله؟ أمي، أنا لا أقول هراء. كنت أخطط في الأصل للتعامل معكم كشخص عادي، لكن ما حصلت عليه في المقابل هو النفور. حسناً، لن أستمر في التظاهر بعد الآن. أنا ملياردير. سأكشف أوراقي على الطاولة. أنت أيها الفقير ملياردير، هل تظن أننا سنصدقك لمجرد أنك قلت ذلك؟ هل هو تحت ضغط كبير؟ لقد جن جنونه. هذه هي بطاقتك البنكية. لا تقل إنني كنت قاسية معك. ها هي، حتى أنني تركت لك 100 لأجلك. خذها. اذهب وافحص رأسك جيدا. سوزو، حضري مأدبة عودتي بعد 3 أيام. كم ممثلا تنوي استئجار هذه المرة؟ لماذا لا تحضر كامل طاقم هانجيان ليمثلوا معك؟ لقد قتلتني من الضحك. هل تظن أنك تصور فيلما؟ أيها الشبح الفقير، لا تزال تحلم بتغيير حظك. لو كنت تملك فعلا ثروة بتريليون دولار، لعبدتك كإله للثروة كل يوم. سأقيم لك مزارا وأسجد لك يوميا. تذكر ما قلته. بعد 3 أيام سأدعوكم لحضور المأدبة. آمل أن تفي بوعدك حينها. شيو يوان، أمك تعرف أنك تحمل ضغينة. إذا كنت لا تريد الزواج فلن نتزوج، لكن يجب ألا تفعل أي شيء متهور. إذا حدث لك أي مكروه فلن يكون لي ولأختك أحد نعتمد عليه. لا تقلقي، لا داعي للقلق. أنا لا أهذي ولا أعاني من مشاكل عقلية. بعد 3 أيام سأثبت أن كل ما قلته حقيقي. أختي، يجب أن ترتاحي جيدا. صدقيني، سأجعل منك ومن أمي أسعد الناس في هذا العالم. أنت تتحدث كثيراً لدرجة أنني أكاد أبكي. من لا يعرفك سيظن أنك أغنى شخص في العالم، وقد أخبرتنا بلا خجل أننا سنندم على ذلك. إذا كنت تستطيع حقاً توفير تريليونات الأصول، سأجعل نينجر تتزوجك دون الحاجة لقرش واحد من المهر. ما رأيك؟ تلك النسخة البالية منك من عائلتك لا تزال غير جديرة بالسيد جو. كل هذا هو مهري. جو يوان،
تعال معي لنسجل زواجنا. ماذا؟ كيف لفتاة جميلة كهذه أن تقبل الزواج من جو يوان وتجلب معها كل هذا المهر؟ بائس مثله يبيع الخضروات، من قد ترغب به؟ هذه المرأة مجرد ممثلة استأجرها جو يوان. لم أكن متأكدة من قبل، لكنني الآن على يقين. كل هؤلاء الأشخاص ممثلون استأجرهم ذلك البائس. تلك الأغراض كلها مجرد دعائم. لاحقاً، لا يزال علينا الذهاب إلى جمعية 100 مليار التجارية. عندما نصل إلى هناك، يجب أن تتعرف على المزيد من الشخصيات الهامة. يجب ألا تختاري بائساً مثل جو يوان مجدداً. أمي، لا تقلقي. أولئك الذين يحضرون مأدبة 100 مليار ثرواتهم لن تكون قليلة. إذا أراد بائس الدخول، فليس هناك أي طريقة. إذن، نحن متزوجان الآن. الأمر يبدو كالحلم. أريد حقاً أن أعرف لماذا تريد الزواج مني. جدي، سأجد بالتأكيد طبيباً معجزاً لعلاجك. شيندرو، جدي يعرف مرضه جيداً. الشيء الوحيد الذي لا يستطيع جدي التوقف عن القلق بشأنه هو أنت. هل يمكنك أن تعدي جدي بشيء واحد؟ ترجمة وأداء صوتي. جدي يريدك أن تتزوجي شخصاً ما. لقبه هو جون. تربى على يد والديه بالتبني. يرتدي قلادة يشم التنين حول عنقه. هويته في الواقع. جدي، لأكون صادقة، من ناحية، هذه هي وصية جدي الأخيرة، ومن ناحية أخرى، أريد استخدامك لمساعدتي في التخلص من مضايقات عائلة رونغ. عائلة رونغ من كيوتو. ما الخطب؟ عذراً، آنسة لي، هل اسم جدك ليونين؟ كيف عرفت؟ أنت أيها الثعلب العجوز. في ذلك الوقت كنت مدينا بمعروف. اتضح أن الأمر كان أيضا ليتزوج حفيدته مني. إنها مجرد حفيدته. هوية لي شيندرو هذه ليست بسيطة كما تبدو في الظاهر. أنت معجبة بالسيد العظيم كثيرا. الزواج مني، بائع الخضروات، ألن تشعري بالخجل؟ هذا الزواج ليس سوى إجراء للمصلحة. أنت وأنا زوجان بالاسم فقط. كل منا يحصل على ما يحتاجه. مقارنة بالسيد الإلهي الذي أكن له الإعجاب، أنت مجرد غبار على الأرض، بينما هو كالبدر الساطع في السماء. الفرق بينكما كالفرق بين السماء والأرض. من المستحيل أن أكون لك أي مشاعر، بما في ذلك زواجنا الصوري الحالي. إنه مجرد وسيلة للهروب من العائلة الخاطئة. السيد الإلهي هو القوة الحقيقية التي أعجب بها. يبدو أن السيد الإلهي يحتل مكانة كبيرة في قلبك. بالطبع، ليس الأمر أنني أحتقر مكانتك المتواضعة، بل لا أحد يضاهي السيد الإلهي. تزعم هذه الفتاة أنها لا مثيل لها في الموهبة والجمال. لو عرفت أنني السيد الإلهي، لماتت خجلا في الحال. بما أنها تتمتع بذوق رفيع، سأحقق رغبتها وأتزوجها. حسنا، إذن لنقم بذلك. ما الخطب؟ تبدو مترددا. لا، فأنت تحظى باهتمام سيدة شابة جميلة وثرية مثلك. لا يمكنني أن أكون أكثر سعادة. كيف لي أن أكون مترددا؟ من الآن فصاعدا، سأعتمد على دعم زوجتي. سيكون هذا هو منزلنا الزوجي في المستقبل. ستعيش هنا من الآن فصاعدا. منزلنا الزوجي. عش هنا وحدك. تخلص من أفكارك هذه، وإلا ستندم على ذلك. هذه دعوة لنقابة 100 مليار التجارية. نظف نفسك الليلة قبل الذهاب. سآخذك لبناء بعض العلاقات. حسنا، نلتقي الليلة. على الرغم من أنه زواج صوري، لا يزال يتوجب علي إعداد هدية لك. أختي، لماذا بائع الخضار البائس هذا هنا؟ كيف يجرؤ على الجلوس على طاولة مخصصة لأصحاب المليارات؟ شيو يوان، هل يمكننا حقا الجلوس هنا؟ لماذا أشعر أن الجميع يحدقون بنا؟ نعم، هذه أول مرة نأتي فيها إلى مكان بهذا الرقي. آمل ألا نتسبب لك في أي مشاكل. إذا كان الوضع غير مناسب، فلنغير مقاعدنا. أمي، انظري إلى ذلك المكان في الزاوية. يبدو جيدا جدا. أمي، لا تقلقي وأنا معك. لا يوجد مقعد هنا لا يمكننا الجلوس فيه. أختي، لماذا يجلس هناك؟ لماذا هو مثير للمشاكل هكذا؟
من أين جاء هذا القروي؟ أهذا مقعد يسمح لك بالجلوس عليه؟ لماذا لا يمكنني الجلوس هنا؟ ما المكتوب هنا؟ لكن هذا مقام من يمتلك تريليونات. هذا هو المقعد المرموق للأمير كايل. أيها الكلب عديم الفهم. لماذا لا ترحل فورا قبل وصول الأمير كايل؟ لن يستطيع أحد إنقاذ حياتك. أحقا هذا ما سيحدث؟ أنا لا أصدق ذلك. ثروة تقدر بعشرات المليارات. يا بني، أنت لا تعرف حدودك، ومع ذلك تجرؤ على الجلوس في هذا المقعد. إن لم يغادر الآن، فعند وصول الأمير كايل سينتهي أمره. ماذا؟ غرفة تجارتنا للأمم 10,000 في داكسيا جعلت من أمير أجنبي تافه الضيف الأكثر تشريفاً. كان الفيلم. أنت مهووس بالأجانب ومن تعليق. ألست دنيئاً؟ أيها الصبي النتن، فمك لا يزال مقززاً كما عهدته. هذا هو المقعد الحصري للأمير تالا. أنت تشهر بالأمير تلا سرناً. أنت وعائلتك الحثالة. انتظر فقط لتموت. مجرد بائع خضار. كيف يمكن أن يكون بحوزته دعوة لغرفة تجارة الأمم 10,000؟ أفهم الآن. لا بد أنك استغلت انشغال الحراس وتسللت سرناً، أليس كذلك؟ إذن ماذا تنتظر؟ الأمن. أخرجوا هؤلاء الحثالة الفقراء من هنا فوراً. سيدي الشاب، نحن نعتذر. لقد جلسنا في المقعد الخطأ. سنغادر في الحال. أرجوك لا تفتعل مشاكل لابني. أرجوك لا تصعب الأمور. أيها العجوز الشمطاء، تجرؤ على لمسي. أنت قذر جدا. من يدري إن كنت تحمل أمراضا معدية؟ لماذا ضربت أحدا؟ هل كنت أضرب شخصاً؟ ما رأيته كان كلباً مسعوراً. أنت تتجرأ على ضربي. في مجتمع يحكمه القانون، ضربت كلباً يعض. هل هناك مشكلة في ذلك؟ أنت أيها البائع النتن، تتسلل لغرفة التجارة وتتجرأ على مهاجمة السيد شياو الذي تقدر ثروته بمئات المليارات. ألا تريد البقاء على قيد الحياة؟ الأمن، أين الأمن؟ ما الأمر؟ انظر كم تبدو هذه العائلة فقيرة ومبتذلة. إنهم يفوحون برائحة المجاري من الرأس حتى القدمين. لا يبدو أنهم يحملون أي دعوة على الإطلاق. سيدي، من فضلك أظهر لنا بطاقة الدعوة الخاصة بك، وإلا سأضطر لطلب مغادرتك. إذا كنت حريصاً على سلامتك، سارع بالخروج بنفسك، وإلا فإن طردك لاحقاً سيكون أمراً مهيناً. انظر بنفسك. ما هذا؟ لا بد أنها مزيفة. بطاقة دعوة هذا السيد أصلية. سيدي، من فضلك اجلس. هذا حقيقي بالفعل. هذا ريفي أحمق. كيف يمكنه الحصول على دعوة؟ ألا يملكون دعوة الآن؟ أليس كذلك؟ لماذا لا تطردون هذه القمامة من هنا من أجلي؟ هذا هو السيد الشاب لعائلة شياو ييمين. أسرع ونفذ الأمر. أود أن أرى من يجرؤ على لمس رجالي. تمت ترجمة الفيلم وسرده بواسطة الرئيس التنفيذي لي. وظفتكم للقيام بأعمال الأمن، لا لتكونوا كلاباً لعائلة شياو. الرئيس التنفيذي لي، نعلم أننا أخطأنا. أسرع واعتذر للسيد جو. السيد جو. سيد جو، لم ندرك أهميتك. من فضلك سامحنا. ما زلت أفضل طريقتكم قبل قليل، متعجرفون وغير مبالين. عودوا إلى تلك الحالة قبل أن تغادروا. هل ما زلتم تنوون طرده الآن؟ بما أنه من رجال الرئيس التنفيذي لي، فإن هذا كله مجرد سوء تفاهم. هذه المرأة، ألم تكن ممثلة استأجرها جو يوان؟ هل يمكن أن تكون حقا سيدة غنية؟ السيد الشاب شياو. من هي؟ إنها الابنة الكبرى لعائلة لي في شنغهاي.
مجموعة لين هي أيضا الرئيسة التنفيذية لمجموعة شنغهاي التي تبلغ قيمتها مئات المليارات. إنها تمتلك سلطة حقيقية. شباب أثرياء من جميع أنحاء داكسيا يرغبون في ملاحقتها. إذن يا سيد شيو، هل هي متزوجة أو لديها حبيب؟ كيف يكون ذلك ممكناً؟ مجموعة لينغ معروفة بلطفها الظاهري ولكنها حازمة في الداخل. هي لا تهتم بالرجال أبداً. الرجل الذي يمكنه لفت انتباهها ببساطة غير موجود. ومع ذلك، الأمير كيلا، الذي سيحضر المؤتمر لاحقاً، قد يتمكن من كسب ودها. كنت أعلم ذلك. هذا الفقير لا يمكنه أبداً الصعود من بداياته المتواضعة إلى مكانة عالية. لنغير المقاعد. هذا المقعد مخصص خصيصاً للأمير كالا. هل تعتقد أيضا أن ذلك الأمير اللعين أكثر نبلاً من الاتحادات التجارية الكبرى في داكسيا؟ أنت لا تفهم. السوق كساحة المعركة. مصادقة شخص تجلب فوائد أكثر من صنع عدو. لكنني أعتقد أنه إذا أردت الفوائد يجب أن تجعل نفسك قيماً. عندها فقط لن يقلل الآخرون من شأنك. هذه أيضاً هي الركيزة التي لا يمكن لأمتنا داكسيا أن تفتقر إليها. أختي، أعتقد أن ما قاله صحيح. يانو. نعم، الأمير تشالا. كنا نتحدث للتو عنه. من هو؟ سمعت أنه أمير أجنبي يسيطر على اقتصاد الطاقة. كل من يحضر اجتماع الاتحاد التجاري الليلة موجود هنا للتملق له. إذا جلسنا في مقعد شخصية كبيرة كهذه، هل سيحدث شيء؟ وصول الأمير كيلا. شيو يوان، ماذا علينا أن نفعل؟ آنسة لي، لم نرك منذ فترة طويلة. تعالوا جميعاً. يا جماعة، من فضلكم، أعتذر لأنني جعلتكم تنتظرون. تفضلوا بالجلوس. سعادة الأمير كيلا. بائع الخضار النتن هذا وضيع المقام، كيف يستحق الجلوس على نفس الطاولة معكم؟ اسمح لي بطرده، لئلا يؤذي نظرك. ماذا قلت؟ لا داعي لأن تهبط بمستواك إلى مستوى هؤلاء الخدم. لا بأس، في بلادنا الغربية نؤمن بالمساواة بين الجميع. بما أن هذا السيد يرغب بالجلوس هنا، فليجلس. أنت جدير بلقب الأمير تشالا حقاً. هذه الأخلاق النبيلة هي صفات الرجل النبيل الحقيقي. بالفعل، لا عجب أن مقعداً خاصاً حجز للأمير تشالا. يبدو أن الجميع يقدرك من أعماق قلوبهم. هؤلاء الناس متملقون للغاية. ماذا؟ ألا تظن أن هذا الأمير تشالا نبيل وأنيق للغاية؟ ليس أنيقاً على الإطلاق. هؤلاء الغربيون يظنون أنفسهم متحضرين. مظهرهم نبيل، لكن جوهرهم قذر. هذا تشالا منافق للغاية. لا تظن أنه لا يبالي، وأنت تجلس هنا. ربما خطط مسبقاً في داخله لكيفية التآمر ضدك. لماذا تفوح رائحة عفنة حامضة؟ ليقم أحدكم بتطهير هذه المنطقة لي فوراً. لقد غيرت ملابسي للتو. لا ينبغي أن تكون هناك رائحة. الأمير تشالا، هل هذا هو سلوكك؟ أعتذر، لم أقصد استهدافك أنت تحديداً. نحن الغربيين نهتم بالنظافة كثيراً. أردت فقط تنقية الهواء هنا. تنحى جانباً. شموا الرائحة، الجميع. أليس الهواء أفضل الآن؟ هل ظن حقاً أن هذا المجتمع الراقي مكان يمكن لأي شخص دخوله؟ يا للهمجية، كنت أخشى أن يحمل جراثيم قد ينقلها إلي. بالضبط.
كيف دخل بعض القرويين إلى هذه الجمعية التجارية الدولية الرفيعة؟ هل خلفيات عائلاتكم مرموقة إلى هذا الحد؟ كل ما يجدونه هو التملق. شيو يوان: ستغادر الأم أولاً. ابقى هنا وتعرف على المزيد من الناس. أمي، لا داعي للمغادرة. أنا أمنحك فرصة الآن. اعتذر لعائلتي. أمنحني فرصة. سبق وأن أخبرتك. لا أطيق فيني. السيد جو، من فضلك ارحل. جو يوان هو الشخص الذي أحضرته معي. آمل أن يظهر له الأمير بعض الاحترام. آنسة لي، لقد جئت إلى اجتماع الجمعية التجارية الدولية هذا من أجلك أنت. يمكنني الاعتذار لعائلة هذا الشاب، ومع ذلك هذه مجرد مسألة ثانوية. قبل ذلك لدي أمر هام يتطلب موافقتك. الأمير كي لا يتقدم لخطبة الآنسة لي من مجموعة لي، يقدم هدايا الخطوبة تحديداً. عقد بقيمة 10 مليارات و30 ألماسة وردية جنوب أفريقية، ودعوة بلاتينية لحفل عودة السيد العظيم. طلبية بقيمة 10 مليارات. عائلة لي كانت أصلاً من العائلات الأربع الكبرى في شنغهاي، مدعومة بدعم الأمير كيلا. ألن يجعلهم هذا العائلة الثرية الوحيدة في شنغهاي؟ ألماس وردي جنوب أفريقي، كل واحدة منها تساوي ثروة طائلة. هذه حقاً لا تقدر بثمن وغير متوفرة في السوق. السيد العظيم على وشك العودة. لقد أرسل الأمير كيلا بالفعل دعوة بلاتينية لحفل عودة السيد العظيم. آنسة لي، هل أنت راضية عن هدايا الخطوبة هذه؟ عقد بمليارات لمساعدة عائلة لي على الوصول لآفاق جديدة. رغم ندرة الألماس الوردي، فهو بالنسبة لي مجرد ألعاب، ودعوة السيد العظيم ستجعل عائلة لي تتجاوز العائلات الثرية العادية. آنسة لي، لقد تم تجهيز كل شيء وقدمته لك شخصياً. لا عجب أنها تولي أهمية كبيرة لوصول هذا الأجنبي. يبدو أنه يتمتع ببعض المزايا فعلاً، لكن أن يجرؤ على خطبة زوجتي أمامي، كنت أعلم ذلك. الأمير كيلا هو النبيل الحقيقي. فقط شخص بهذه الشجاعة والقوة المالية يمكنه الفوز بالآنسة لي. السيد الشاب شياو: في الحقيقة رأيت ذاك اليوم الرئيسة لي تهتم بذاك الفتى، رغم أن هدايا الأمير مليئة بالإخلاص. أنا آسفة، لكنني متزوجة بالفعل. الآنسة لي متزوجة. منذ متى؟ رفضك لي لا يتطلب اختلاق أعذار واهية. من المعروف أن الآنسة لي هي قرة عين عائلة لي. موهبة وجمال يسيران جنباً إلى جنب. الشخص الوحيد الذي يستحقك هو أنا. مناداتك بالأمير لا تعني أنك استثنائي حقاً. تجرؤ على خطبة زوجتي أمامي. أعتقد أنك تطلب التعرض للضرب. ماذا؟ هذا الفتى هو زوج الآنسة لي فعلاً. يان، متى سيتزوج شيو يوان الخاص بنا؟ لا أعلم. اتفقنا على عدم التدخل في حياة بعضنا البعض. هل نسيت؟ إنه يحاول سرقة زوجتي بوقاحة. إذا لم ألقنه درساً، ستخطف زوجتي. أنت حقاً ضفدع في بئر. الفجوة بيننا لن تتمكن من ردمها أبداً طوال حياتك. أنت لست سوى بائع خضار من الطبقة الدنيا. أنصحك بالابتعاد عن الآنسة لي فوراً، وإلا سيكون مصيرك بائساً. ماذا لو لم أفعل؟ جو يوان، أنت مجرد بائع خضار حقير. إن ما تكسبه عائلتك بأكملها طوال حياتهم لا يعادل حتى ثمن قطعة ملابس واحدة للأمير تشالا. أنت مجرد ضفدع يطمع في لحم بجعة، وتجرؤ على منافسة الأمير تشالا على امرأة. أحدكم مزارع، والآخر بائع خضار، والثالث لا يستطيع حتى الكلام. عائلة دنيئة مثل عائلتكم لا تستحق معاشرة أصحاب المكانة النبيلة مثله، وتنافس الأمير تشالا.
هذا مضحك حقا. يا لكم من كلاب تعبد الأجانب. هذا الأمير تشال اللعين، هل هو والدكم؟ لدرجة أنكم تتوقون للذل ولحس حذائه. أنتم حقا تجلبون العار لنا نحن أهل داكسيا. آمل ألا تندموا على هذا لاحقا. سأعطيكم 10 ثوان. أحضروا هدايا الخطبة لي. إذن يا أهل داكسيا، سأستمتع بمشاهدة هذا التمثيل. هل هذا ما تسمونه حفظ ماء الوجه بأي ثمن؟ حطام. كيف تجرؤ على إهانة داكسيا أمام أصدقاء أجانب؟ أسرع واعتذر. تمت الترجمة والأداء الصوتي. أيها البائع النتن، تحاول تقليد الآخرين بإرسال هدايا الخطبة. هل تخطط لإحضار عربتك المتهالكة؟ أم تنوي إحضار حمولة من الخيار والطماطم؟ حسناً، لقد وصلت هدايا الخطبة. تقديم مأدبة عودة السيد العظيم. رسالة دعوة عليا. تقديم عقد بقيمة مئات المليارات. تقديم كتلة من جمشة بحر الجنوب. أنت أرسلت كل هذا. هذا الوغد الصغير، من أين له بكل هدايا الخطبة هذه؟ رسالة دعوة عليا. هذا يعادل عشرات المليارات في عقد قيمته مئات المليارات. جمشة بحر الجنوب، قطعة ضخمة من الجمشت عالي الجودة. لو كانت في يدي لما استهلكتها في 10 حيوات. لا، لن أنتهي من إنفاقها حتى في 100 حياة. أختي، لماذا لا تحاولين التقرب من ذلك، جو، الذي أردته مرة أخرى؟ سعادتي تعتمد كليا عليك. مستحيل. نعلم جميعا حقيقته. إنه مجرد بائع خضار. من المستحيل أن يملك هذا المال أو يرسل هذه الأشياء. لونينغ محقة. انظري إلى مظهرهم. إنهم فلاحون محليون بوضوح. الرقي شيء لا يمكنك تزييفه. يانو. آريا يوان. متى أصبح غنيا هكذا؟ أمي، يبدو أن يان لم يكن يكذب علينا من قبل. الأمير تشالا، هل يمكنني مقارنة نفسي بك الآن؟ الأمير تشالا، ما الذي أتى بك إلى هنا؟ أتيت إلى غرفة تجارة الأمم 10,000 في داكسيا كضيف، لكن هؤلاء أهانوني. أيها الحثالة، هل هذه هي طريقة الضيافة في داكسيا الخاصة بكم؟ أنا أتبل. من الواضح أنك أنت من أردت مقارنة الثروة بصهري، والآن بعد أن عجزت عن مجاراته بدأت تلجأ للابتزاز الأخلاقي. يا للنفاق. تلك الفتاة الصغيرة من عائلة لي لا تزال حادة اللسان. الأمير كيلا ملياردير عالمي من الطراز الأول. هل هناك شخص آخر يملك ثروة أكبر منه؟ هدايا الخطوبة هذه ألم يرسلها صهري عبر شخص آخر؟ هذا الشاب يبدو بوضوح شخصا عاديا للوهلة الأولى، شخص ما قادر على تحريك كبرى الغرف التجارية في داكسيا. لابد أنه الأمير كيلا. بالطبع لا. طلب مني الأمير كيلا توصيل هذا. اللورد داي، هدية الخطوبة هذه، هل يعقل أن هذا الفتى لم يرسلها حقا؟ هذا الشخص يبدو كمجرد متسول. كيف يمكنه تحمل تكاليف إرسال هدية خطوبة فلكية كهذه؟ بالضبط. كيف يمكن لأي شخص أن يملك أصولا أكثر من الأمير كيلا؟ لا شيء أضخم إلا إذا جاء السيد الإلهي بنفسه. أعتقد أن هذا الفتى يسيء إلينا نحن أهل داكسيا حقا. يا جماعة، لقد أكملت هدية الخطوبة هذه، موهبة الآنسة لي وجمالها. تستحق هذا العقد الذي تبلغ قيمته مئات المليارات. هل أكملتها حقا؟ أنتم الأجانب عديم الخجل حقا. تأخذون أشياء الآخرين وتدعون أنها لكم، وتعبدون القوى الأجنبية، وتركعون وتتملقون للأجانب. هل نسيتم عرقكم؟ ألا تخشون إغضاب شخص لا يمكنكم تحمل عواقبه؟ أيها المتسول، هل تظن أنك بارتباطك بعائلة لي أصبحت من العائلات المرموقة كيف تجرؤ على التحدث إلى الأمير كيلا واللورد داي بهذه الطريقة؟ بالضبط. العلاقة بيننا في داكسيا وأصدقائنا الأجانب. إذا تأثرت بسبب بائع خضروات مثلك، هل يمكنك تحمل المسؤولية؟ أنت حتى تجرؤ على التحدث بغطرسة وتهديد اللورد داي. خلفه يقف أغنى رجل في شنغهاي بأكملها، الرئيس التنفيذي تاند مينغ. لو داس بقدمه، لتغيرت سماء شنغهاي. أختي، ألم تقولي بضع كلمات من أجل صهري؟ إنه حاليا مغرور ومتعجرف للغاية، ومع ذلك
أن يعاني قليلاً ليدرك الواقع، فهذا أمر جيد أيضاً. لكن ماذا لو كانت هدية الخطوبة هذه من إرساله حقاً؟ لقد حققت في كل معلوماته. من المستحيل أن يملك شبكة علاقات كهذه. كل الأصول. يا فتى، أنا أمنحك فرصة الآن. اركع فورا أمام عيني، ثم ازحف من هنا. أنا نيزك. وقد أعفو عنك بسبب قلة الاحترام التي أظهرتها لي للتو. الأمير كيلا كريم جدا بمنحك فرصة. أسرع بالركوع والانحناء. حسناً، يا لكم من مجموعة أتباع خونة. هذا الغرور العميق في عظامكم مثير للسخرية حقاً. ألا تشعرون بالندم على هذا؟ تانغ مينغ، أمهلك 10 دقائق لتأتي إلى الغرفة التجارية الدولية وتصفي الحساب، وإلا فاستعد للإفلاس. اسم السيد مينغ، هل هذا شيء يسمح لك بذكره؟ من تظن نفسك بالضبط؟ السيد مينغ هو أغنى رجل في شنغهاي. إنه يسيطر على أكثر من 12 مدينة. إذا أراد قتلك فسيكون الأمر في غاية السهولة. في المرة القادمة التي تتباهى فيها جهز مسودة مسبقا حتى لا تجعل من نفسك أضحوكة. جوانا، يجب عليك التخلي عن كبريائك البائس والمتواضع ذاك. بعد سنوات من الصمت، لم أتوقع أن تجرؤ مجموعة المهرجين هذه على الصراخ أمامي. بينما لست غاضبا بعد، أسرعوا وارحلوا، وإلا لن أمانع في تعليمكم كيفية التصرف جيدا. شيو يوان، لا تكن متهورا. سيدي، مت. ابني كان متهورا جدا. أعتذر لك. والأمير تشالا، هذه المئات القليلة من اليواني اعتبرها عربنا بسيطا لصدقنا. رائحة كريهة وحامضة. أيتها العجوز الشمطاء، أبتعدي عني. مئات قليلة من اليواني. هل تعاملينني كمتسول؟ نعم. سآخذه بعيدا على الفور. شيو يوان، دعنا نسرع بالمغادرة. انتظر، من سمح لك بالرحيل؟ ألم ترغب في تعليم درسنا منذ قليل؟ أريد حقا أن أعرف، أن أختبر مهاراتك. أختي، هذا الأجنبي ألا يخشى أن يضربه صهري؟ هذا الأمير تشالا لديه هوية أخرى أيضا، بطل بطولة العالم الأولى للفنون القتالية. لا عجب أنه واثق جدا. الأمير تشالا، ابني لديه بعض العصبية فقط، لكن قلبه ليس سيئا. لقد قمت بتأديبه للتو. أرجوك أن تعفو عنه هذه المرة. اعفو عنه. عندما يرتكب البالغ خطأ يجب أن يتحمل العواقب. ألم يقل ابنك إنه سيتصل بالسيد من لينظف المكان؟ حسناً، أنا هنا الآن. دعه يتصل بشخص ما لينظفني. سيدي، ابني كان يمزح فقط. أرجوك أن تعفو عنه. من فضلك لا تأخذ الأمر على محمل الجد. الأمير تشالا، القتال مع هذا النوع من الفقراء لن يقلل إلا من مكانتك. سأترك مرؤوسي يتولون الأمر. أنت هناك. أكسر ساقي هذا الفقير. لا. أغنى رجل في شنغهاي، الرئيس التنفيذي تانغ، قد وصل. سيدة مينغ، حضورك هنا يشرف غرفة تجارة الدول 10,000 حقا. أيها الكلب الخائن، لقد لطخت سمعة داكسيا بالعار تماما. أليس هذا المدير التنفيذي تانغ أغنى رجل؟ هل يعقل أن ذلك الشاب قد استدعاه حقا؟ مستحيل. لو كان يملك هذه القدرة فعلا لما عجز عن تدبير مئات الآلاف لهدية الخطوبة. يبدو أن الأمر هذه المرة قد يكون حقيقيا. سيد مينغ، أي خطأ ارتكبه مرؤوسك ليثير غضبك بهذا الشكل؟ تجرؤ على سؤالي عن السبب؟ أنت تعلم جيدا ما فعلته بنفسك. سيد مينغ، طوال هذه السنوات خدمك مرؤوسك بإخلاص. اليوم هو السبب. إنه هذا الصبي. لقد أهان الأمير كيلا. أرجو أن تكون بصيرا. سيدي، بدءا من اليوم تم تجميد جميع أصول دي تشانلي بالكامل. أي عائلة تجرؤ على التعامل مع عائلة دي ستعتبر معادية لي تانغ مينغ. علاوة على ذلك يمنع منعا باتا على شركاء الأعمال تقديم أي مساعدة، ومن يتم كشفه ستتم إبادة عشيرته بأكملها. سيد مينغ، ما الخطأ الذي ارتكبته؟ سأجعلك تموت وأنت تعلم السبب اليوم. لقد أرسل السيد الإلهي شخصيا هدايا الخطوبة للزواج من الآنسة ليشينغ. ترجمة السيد الإلهي الذي يرويه: لقد أخذت هدايا الخطوبة سرا لتتقرب من أجنبي، وعدم إبادة عشيرتك بالكامل يعد رحمة استثنائية من السيد الإلهي. إذا كنت تريد الموت فلا تجرني معك. سيد مينغ. أخرج.
هذه في الواقع هدايا الخطوبة التي أرسلها السيد الإلهي. هل يعقل أن ذلك البائس كان يقول الحقيقة؟ كيف يمكن أن يرسلها السيد الإلهي؟ سيد مينغ، لطالما أعجبت بسمعتك منذ زمن طويل. أنا الأمير كيلا. داكسيا لا تملك أميرة. لقد أصدر السيد الإلهي أوامره بغض النظر عمن يكونون داخل حدود داكسيا. من يجرؤ على استخدام نفوذه لاضطهاد مواطني داكسيا سيعدم مهما كان بعيدا. سيد مينغ، ماذا تقصد؟ هل توحي بأنك بسبب بائع خضروات نتن تريد إنهاء الصداقة بين دولنا العشر؟ الأمير تشالا، يبدو أنك مكثت في قبيلتك طويلا حتى نسيت هيبة السيد الإلهي في داكسيا. إذا أراد السيد الإلهي لداكسيا ذلك، يمكن لبلد صغير تافه أن يمحى في لحظة. السيد الإلهي يعيش في عزلة لسنوات عديدة ولا يتدخل أبدا في النزاعات الدنيوية. سيد مينغ، هل تعتقد أنني سأخاف من تهديداتك؟ أنا، الأمير كيلا، سافرت آلاف الأميال لحضور مؤتمر الأعمال الدولي لدولة داكسيا الخاصة بك. لم تقم بمراسم الماشية من أجلي. كان ذلك جيدا، لكنك سمحت لبعض الحشرات بالجلوس على المقاعد، والآن تجعلني أعاني من هذا الذل. أنت تستحق هذا حقا. قبل مئات السنين فشلت بلادكم في حماية كنوزها الوطنية. أنت تستحق أن يتم التنمر عليك من قبل القوى العظمى. لقد ادعيت كذبا امتلاك هدايا خطوبة السيد الإلهي، وما زلت تتجرأ على الهراء على أرض داكسيا. لقد احترمناك من قبل، والآن تهيننا. ماذا تقصد؟ بالاحترام يا شعب داكسيا الحقيرة، الركوع وأداء الطقوس، هذا ما يسمى بالاحترام. حقيقة أنني أسمح لكم بالجلوس بوقار والتحدث معي. هذه بحد ذاتها نعمة لا حدود لها عليكم. أنا أحتقر. هذا هو الوجه الحقيقي لكم أيها الأجانب. من البداية إلى النهاية لم تضعوا أمتنا داكسيا في اعتباركم، في أعينكم. لماذا نتحدث حتى عن الصداقة بين أمتين؟ الأمير تشالا، هذه أرض داكسيا. نحن نتمتع بسلوك الأمة العظيمة، ولن ننحدر إلى مستواكم. إذا كنت بهذا الغرور والتعجرف، فلا أمانع في أن أجعلك تتذوق بعض الصعاب. الأمير كالا، لقد أهنت مواطنين اليوم. يجب أن تعتذر. آنسة لي، أنت محظوظة جدا بين هؤلاء السفلة الأوغاد، لأنك لفت انتباهي. ومع ذلك، هل فشلت ربما في فهم الفجوة في المكانة بيننا؟ لقد تمت دعوتي من قبل أمتكم داكسيا كصديق أجنبي حقيقي، أمير دولة، نبيل حقيقي، وتطلبون مني الاعتذار لهؤلاء العوام. هل تعتقدون أنهم يستطيعون تحمل ثقل ذلك؟ أنتم جميعاً، ألا تفتخرون بأممكم؟ الفنون القتالية، سأعطيكم فرصة. اهزموني وسأعتذر إذا خسرتم. من الآن فصاعدا، عندما ترون نبلاء مثلنا، يجب أن تركعوا وتنحنوا. جوان لا تستطيع فعل ذلك، أليس كذلك؟ الأمير كيلا هو الأول عالمياً، بطل بطولة الفنون القتالية. أيها البائع المتجول النتن، ألم تكن ترغب في تلقين الأمير تشالا درساً وجلب المجد للأمة؟ لكن الفرصة قد حانت. لماذا لا تصعد بسرعة؟ هل أنت متعجل جدا لرؤية والدك الأجنبي يضرب حتى يبكي؟ هذا عصر يقدس الأقوياء. أنا أنتظر رؤيتك تقتل بلكمة واحدة من الأمير تالي. وصلت الأمور إلى هذا الحد وما زلت تدافع عنه. عديم الخجل حقا. نحن شعب داكسيا لا ينظر إلينا بازدراء إلا بسبب حثالة مثلكم. أعطني استراحة. ما زلت تحاول ممارسة الضغط الأخلاقي. أي قانون ينص على أنه يجب علينا فقط محبة شعب داكسيا؟ أنا فقط أعتقد أن الأمير كيلا أقوى منكم جميعا. أنتم أيها الأجانب المتغطرسون مقرفون حقا. يا أهل داكشيا، هل أنتم مجرد كلام فارغ؟ بعد كل هذا الوقت، لا أحد يجرؤ على التقدم. تستحقون حقا لقب رجل داكشيا المريض. أود أن أرى ما هي مهاراتك أيها الأجنبي حقا. هل هذا كل شيء؟ اصعد إلى الحلبة. حسناً. أختي، حراس اللورد نينغ يجب أن يكونوا جميعاً خبراء، أليس كذلك؟ لو كان هذا في شنغهاي، أخشى ألا يتمكن أحد من هزيمته.
ما خطبكم يا أهل داكشيا؟ هل هذه هي كل قدراتكم؟ ما حدث اليوم؟ سأقوم بنشره للعلن. بحلول ذلك الوقت سيعرف العالم بأسره أنكم يا أهل داكشيا مجرد مجموعة من الضعفاء المتدنيين. شياو يوان، هل أنت مجنون؟ إنه بطل العالم، ألا تذهب إلى هناك لتموت فقط؟ أمي، كلما واجهنا أي مشكلة يمكن تجنب كل شيء، لكن هناك شيء واحد لا يمكن تجنبه، وهو أن يهين أحدهم بلادنا. شياو يوان، شياو يوان. الضربات لا تفرق بين أحد، يجب أن نظل. ماذا؟ هل تخشى أن أؤذيك أيها الفتى؟ سأكون رحيماً بك. في هذه المعركة أختار مواجهة حياة أو موت، أخشى فقط ألا تجرؤ على قبولها. حقاً متهور لا يعرف معنى الموت. لقد شاركت ذات مرة في مسابقة لتقنيات السيوف، وفزت بالبطولة بمواجهة 10 خصوم بمفردي، وأنت تجرؤ على تحدي في نزال تقنيات السيوف. بلاد داكشيا الواسعة والعظيمة هي أرض المروءة. لقد قهرنا الآخرين دائما من خلال الفضيلة. في ذلك العام حشدتم أيها الغزاة قواتكم على حدودنا الوطنية. كنا كاللحم على مائدة التقطيع، وأنا كنت السمكة. لم نتمكن إلا من المشاهدة بعجز بينما كنتم تحرقون وتقتلون وتنهبون. ولكن الآن نهضت داكشيا بالفعل. إذا كنتم لا تزالون أيها البرابرة تتمسكون بعقلية القرون الماضية للتعامل مع داكشيا، فلا يسعني إلا أن أقول لكم جملة واحدة: من يهين داكشيا سيعاقب مهما كان بعيدا. لم أتوقع أن يتمتع بمثل هذه الروح. أنت تجيد الكلام فقط. عندما تحين المعركة الحاسمة حقا ستعود لنفس عقيدة الاعتدال القديمة تلك. هذا عالم يأكل فيه القوي الضعيف. سأجعلك ترى الفجوة بيننا، الفجوة بين بلدينا. احذر. يمكنك حقا مواكبة سرعتي. سرعتك أبطأ من سيف جدتي. هذا ما الذي يحدث؟ الأمير تشالا لم يتمكن حتى من لمسه. أيها الدكشي الحقير، متى؟ يا صهري، اضرب هذا الأجنبي حتى الموت. هيا هيا هيا، أقتله. أقتله. حاضر. اقضوا على هذا الأجنبي. كيف يجرؤ على إهانة بلاد داشيا؟ أبرحوه ضربا. اقتلوه. اقتلوه. والآن أخبرني، من هو الرجل المريض؟ اعتذر لمواطني. اعتذر. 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 صهري، أحسنت صنعاً. لقد سمحت لهذا الأجنبي بالسخرية منا. الآن اركع فورا واعتذر لنا. هل هذا الفتى مجنون؟ هذا هو الأمير تشالا. إذا أغضبه فسيكون من الصعب على داشيا التعاون معه مستقبلا. شاب متهور، عجلا أم أجلا سيلقنه المجتمع درسا. لقد أهانكم جميعا في وجوهكم، ومع ذلك تواصلون التودد لهذا الأجنبي. ما مدى انعدام كرامتكم؟ وماذا لو كنت تجيد القتال أيها الفتى؟ عندما تكون في العالم الحقيقي ما يهم هو القوة والنفوذ. أنت مجرد بائس لا يعرف سوى القوة الغاشمة. هل تعرف ما يعنيه إهانة الأمير كيلا؟ ماذا ستكون العواقب؟ إنه مجرد أن الأمير تلا من عرق مور. أنت نبيل، ليس لديك الحق في معاملته هكذا. ما العيب في كونه من مور؟ هذه أرض داشيا. على أي حال لا يمكنك معاملته هكذا، وإلا سأفضحك عبر الإنترنت حتى يرى الجميع كم أنت رجل مقزز. أنا أسأل، ما هي المزايا التي منحك إياها هذا الأجنبي لتدافع عنه بهذا الشكل؟ فقط لأنه نبيل، وأنت لا شيء يذكر. يمكنه تحريك أصابعه. تم نقل الفيلم وحقق مئات الملايين من الإيرادات عبر وسائل الإعلام. أنت كمواطن من داشيا، انبطاحك للأجانب دون أدنى احترام للذات أمر مخزٍ.
خائن ومثير للعار. زوجتي تبدو لطيفة، لكنها في الواقع قوية هكذا. أداؤك اليوم تجاوز توقعاتي حقاً، لكن عليك أن تعرف كيف تقيس أفعالك. لا تضع نفسك في موقف صعب. فهمت. بالنظر إليك، أنت رخون كدودة. أما عن الركوع والاعتذار، فلنؤجل ذلك للقائنا القادم. بعد 3 أيام ستكون مأدبة عودة السيد الإلهي. سأبلغ السيد الإلهي في المأدبة بما فعلته اليوم. انتظروا الحساب يا رفاق. بالحديث عن ذلك، لقد تجرأت حتى على لمس المرأة التي أعجب بها السيد الإلهي. أنت حقا تتمنى الموت. يا لك من مسكين، لا تظن أنك بمجرد ارتباطك بالمديرة لي قد غيرت حياتك. لقد نالت الآن حظوة السيد الإلهي. ستطلقك بالتأكيد ثم ترتمي في أحضان السيد الإلهي. عندما يحين ذلك الوقت، ستظل مجرد بائع خضروات نتن. ربما هذا ما تحبه فيه، بائع الخضروات النتنة هذا. هل تعتقد أن هذا ممكن؟ أنا أقول فقط أن عائلته مجرد قرويين يزرعون ويبيعون الخضروات. هذا جو مجرد أحمق يحب المبالغة في الكلام. سيدي مينغ، ما هي هوية جو يوان بالضبط؟ سمعت للتو أن مرؤوسي يستخدم حادثة هدايا خطوبة السيد العظيم للتقرب من الأجانب. تعال وتولى أمره. أما بالنسبة لهذا الصديق الصغير، فهذا أول لقاء لنا اليوم. أيها السيد العظيم، لماذا لم تسمح لي بالكشف عن هويتك الآن؟ بعد 3 أيام هو مأدبة عودة السيد العظيم. خلال هذه الأيام ال3 أريد مراقبة زوجتي. لم أكتفي من النظر بعد، لم أكتفي من رؤيتها بعد. أنا آسف، لم أكن أعلم أنك عدت. زوجتي، هل أنت بخير؟ سأدخل إذن. يا زوجتي، تمت ترجمة الفيلم ودبلجته بواسطة إم-ميديا. هل تلك ملابسي أم ملابسك؟ بما أنك استيقظت، تعال لتناول وعاء من المعكرونة. هل يمكن أكل هذا الشيء؟ لقد أغمي عليك للتو، كان ذلك بسبب كل تلك الأطعمة الفاخرة. لقد أكلت أكثر من اللازم، وهذا سبب إصابتك بالتهاب المعدة والأمعاء الحاد. إنه ليس أمرا خطيرا. تناول المزيد من الطعام الذي يتناوله الناس العاديون، إنه جيد لصحتك. هيا. لم أتوقع أن يكون مذاقه لذيذا جدا. بالطبع، هذه خضروات زرعتها بنفسي في ذلك الوقت. الأميرة البريطانية بعد تناول الوجبة أصرت على الزواج مني. متى يمكنك أن تكون جادنا لمرة واحدة؟ سأقول شيئا جديا بما أننا أصبحنا متزوجين الآن. غدا رافقيني لزيارة عائلتي. أعتذر، جدولي كان مرتبا منذ فترة طويلة. لن أكون متفرغة للأسبوع القادم.
ماذا حدث؟ شركتنا لديها مشروع بمليار وقد عطله هالونغ. تسبب هذا في تأخير المشروع. لماذا أخبرك بهذا؟ أنت لا تفهم أي شيء. سأغادر الآن. تناول الطعام بمفردك. بما أننا زوج وزوجة الآن، إذا حدث أي شيء يجب أن أقف في المقدمة لأحميك. في النهاية أنا زوجك. عليك أن تهتمي بنفسك فقط. شؤوني لا تتطلب اهتمامك. أنت لا تثقين بزوجك. ما رأيك أن نراهن؟ سأساعدك في حل مشكلة المشروع، وأنت ترافقينني لزيارة عائلتي. أي هراء تتحدث عنه؟ هالونغ هو أكبر مجرم محلي في شنغهاي. حتى أنا ليس لدي حل. كيف يمكنك أن تحله؟ إذن فقط أخبريني هل توافقين أم لا؟ حسناً، إذا قمت بحلها بصدق، لن أعود معك لمقابلة عائلتك فحسب. منصب نائب رئيس الشركة يمكن أن يكون لك أيضاً، لكن إذا فشلت في حلها، يجب أن تعدني ألا تقوم بهذا النوع من لفت الانتباه الخطير مجدداً. يبدو أنك لا تزال تهتم لأمري. اتفقنا. الليلة أرجل خنزير واحدة لكل منا وزجاجة بيرة. هل هذا مقبول؟ حسناً. أخبر رئيسك أن يخرج. أحتاج لمناقشته بشأن مشروع بشوان. طلب من حسناء. بالتأكيد لن نرفض، لكن إذا أردت رؤية رئيسنا. الفيلم كان عابراً. عار. بصوت ميديا. يا رفاق. هناك مثل قديم، مهما بلغت مهاراتك في الكونغ فو، طوبة واحدة قد تطيح بك. هل تعرفون من أنا؟ إذا تجرأتم على لمسي، فستموتون جميعاً. نحن نعمل هنا ما الذي لم نره. كل ما ينقصنا هو المال والنساء الجميلات. أخي الكبير، أنت رجل بالغ تتنمر على فتاة صغيرة. هذا حقا يجلب لك الشرف. ولد جيد. من أنت؟ كيف تجرؤ على إثارة المتاعب في منطقتي؟ هاجموه. أخبرني أين هو الأخ الكبير هايلونغ؟ سآخذك إلى هناك. لماذا قد يأتي السيد الإلهي إلى هنا؟ لقد فعلت ذلك. هايلونغ، حقوق تطوير مشروع بشوان في يدك، أليس كذلك؟ إذن، إنها الآنسة لين الكبرى من مجموعة لين التي تشرفنا بحضورها. ما هو هدفك هنا؟ سمعت أن لي شينغرو عرضت عليك 100 مليون لضمان التطوير السلس لبشوان. أستطيع أن أعطيك 200 مليون. أريد هذا المشروع. إذن، لقد جئت لسرقة العمل، ومع ذلك مشروع بشوان هذا كبير جدا. مجرد 200 مليون. أنا هايلونغ لا يمكنني القبول. ما هي مطالبك؟ يمكننا التحدث. بالنسبة لي، لدي شغفان عظيمان في الحياة: شرب أجود أنواع النبيذ ومجالسة أكثر النساء رغبة. الآن لدي النبيذ بالفعل. أحتاج فقط لامرأة ترافقني. إذا كانت الآنسة لين الكبرى مستعدة لقضاء ليلة معي، فسيكون هذا المشروع الخاص ببشوان لك أنت. أيتها العاهرة الصغيرة، ماذا تقصد؟ هل تظن أنني لا أجرؤ على لمسك؟ سادتي، اسمحوا لي أن أقول بضع كلمات. من أنت؟ بالنسبة لهذه الأرض، فهي تعود في الأصل لزوجتي. أنتم جميعا لم تحصلوا على موافقة المالكة، ومع ذلك كنتم تحاولون المتاجرة بأرضنا. هذا ليس مناسبا تماما، أليس كذلك؟ زوجتك. إذن أنت ذلك الولد زوج لي شينغرو بائع الخضار. هذا صحيح. حتى لي شينغريو لم يستطع التعامل معي ولم يكن لديه خيار. من أين ظهرت أنت؟ مجرد بائع خضار تافه، وتريد أن تلعب دور البطل الحامي. أين هم؟ أين ذهب الجميع بحق الجحيم؟ هل تستدعي جماعتك من الأتباع عديم الفائدة؟ أختي، لقد حدث أمر فظيع. ما الأمر؟ لماذا أنت مضطرب هكذا؟ إنه جو يوان. لقد شق طريقه بالقوة إلى موقع هيلونغ. ماذا؟ يا للهول. هيلونغ محارب ماهر وهو غادر وشرس. جو يوان سيتعرض لهزيمة نكراء. أختي،
ماذا علينا أن نفعل إذن؟ هل نجمع محاربي العائلة؟ ليس بعد. في الوقت الحالي تمت ترجمة الفيلم ودبلجته بواسطة هذا الفتى ميت بالتأكيد. بمثل هذه المهارة الضعيفة، كيف تجرؤ على ادعاء أنك زعيم شنغهاي المحلي؟ من أنت بالضبط لتمتلك هذه القوة؟ كفاه هراء. كما قلت، سلم حقوق التطوير. يا فتى، ما نفع القوة القتالية؟ لدي دعم قوي، لا يمكنك تحمل عواقب استفزازه. هل تقول إنك لا تنوي تسليم حقوق التطوير؟ أنا هيلونغ، أحتقر من يغتصب أراضيي. لا يمكن لأحد أن ينتزعها، حتى ملك السماء نفسه لا يستطيع فعل ذلك. السيد مينغ لقد وصلت. هذا هو الفتى الذي جاء ليفتعل المشاكل في جمعيتي. لقد انتهينا. لماذا السيد مينغ هنا؟ إنه بالتأكيد ليس شخصاً يمكننا استفزازه. اذهبي أنت أولاً حفاظاً على سمعة العائلة. السيد مينغ لن يضيق شخصاً مبتدئاً مثلي. يا فتى، داعمي قد وصل. هل تعرف من هو؟ السيد مينغ. إذا حرك قدمه فقط ستزلزل شنغهاي بأكملها. شخصية كبيرة. إذا ركعت الآن واعتذرت لي، لم يفت الأوان بعد، أليس كذلك؟ السيد مينغ. هيلونغ، أصبحت تزداد قلة احترام للآن. من منحك الشجاعة لتجرؤي على الاستيلاء على أراضي لينغرو؟ لماذا يساعد السيد مينغ لينغرو؟ هل يمكن أن يكون الأمر بسببه؟ لماذا تقف هناك مذهولا؟ أسرع واعتذر للسيد جو. السيد مينغ، لا بد أنك مخطئ. إنه مجرد صهر عاطل يبيع الخضروات. إذا تجرأت على قول كلمة أخرى، فسأجعل جمعية هيلونغ بأكملها تهلك معك. السيد مينغ هو قليل الكلام كثير الفعل. أحسن خدمة السيد جو وإلا سأحاسبك. حاضر سيدي جو، سأنصرف الآن. في الواقع ليس عليك الذهاب. ما الذي تقوله؟ أنت زوجتي، بالطبع يجب أن أذهب. نحن نتشارك الأوقات السعيدة والصعبة. حسناً، يمكنك مناداتي بذلك في السر. لا تقلها عشوائياً أمام الجميع لاحقاً. حسناً يا زوجتي. مأدبة طول العمر لعائلة لي. أختي، لقد وصلت أخيراً، وصهري هنا أيضاً. لا تنادني بذلك أمام أمي وأبي، سأناديك بذلك. طالما أن صهري هنا، فما هي المشكلة التي لا يمكن حلها؟ أليس كذلك يا صهري؟ ما تقوله هو الصحيح. أمي. مرحباً يا خالتي. ما هي الحيل التي استخدمتها لخداع ابنتي وجعلها مفتونة بك لدرجة الزواج منك؟ أمي، لماذا تضربينه؟ ما زلت تدافعين عنه. لم نحاسبك بعد على زواجك المفاجئ. أنا ووالدك لم نحاسبك بعد. هناك الكثير من الناس يشاهدوننا. لا تحرجي صهري. أيتها الفتاة الصغيرة، دائما تنحازين للغرباء. أنت لا تدرك أن هذا سيؤذي أختك. مستحيل. صهري شخص متميز للغاية بوضوح. متميز في عينك. لقد بحثت في أمر هذا العاطل عن العمل. كل المعلومات. ماذا؟ تعليم متوسط يبيع الخضار في السوق. أمه مجرد مزارعة. أخته تعمل مربية أطفال. هل تظن أن عائلة كهذه تليق بعائلتنا؟ العمة زنغ محقة. هذا الوغد لا يجيد سوى الكلام المعسول. عائلة لي قوية للغاية. لا يمكننا السماح لهذا الضفدع بأكل لحم البجعة. بالضبط. لقد سمعت كما تعلم. ذهب لأكثر من 20 موعدا غراميا ورفضته أكثر من 20 امرأة. لكنه الآن تزوج المديرة التنفيذية لي. تمت ترجمته. ما هذا الدليل؟ بصوت الراوي. إنه يثبت أن المديرة التنفيذية لي قد خدعت من قبله. أنا أتبل. لماذا أنتما في كل مكان؟ إذا كان صهري ضفدعنا، فأنتما روث البقر. ران. كيف أربيك عادة؟ لا ينبغي للفتيات استخدام لغة بذيئة. ألم أتعلم ذلك من الأم؟ شينغرو، أعلم أنك لا تريدين الضغط عليك للزواج، لكن الزواج من عائلة فقيرة كهذه يظلمك. لماذا تفعلين هذا؟ أمي، لن أقول شيئا آخر. بغض النظر عن الأساليب التي استخدمتها لخداع ابنتي بصفة أمها، أقول لك بجدية تامة: زواجك
أنا لا أعترف بك يا بائع الخضار. أي حق تملكه لتتسلق وتدخل عائلتنا؟ أخرج من هنا فورا. هذا المكان لا يرحب بك. أنت ربما متعجرف ومتعال للغاية. لا أعرف من منحك الثقة لتمتلك هذا القدر الكبير من التعالي. أنت مجرد عامي حقير من الطبقة الدنيا. كيف يمكنك أن ترى يوما حياة الطبقة الراقية؟ ليس لدي وقت لأضيعه في الحديث معك. طلقي ابنتي فورا. وماذا لو قلت لا؟ هل تملك الحق في قول لا؟ انظر حولك فقط. كل الموجودين هنا اليوم أيهم لا يملك عشرات الملايين؟ أنت مزارع وبائع خضار، ولن تصل لهذا المستوى أبدا في حياتك. العمة محقة تماما. أنا فقط محتار. لماذا لا تملك أي وعي بالذات؟ أمثالك سائق التوصيل والرواة. أمثالكم مجرد عامة من الطبقة الدنيا يكافحون فقط لكسب عيشهم. من أين لك الجرأة للمجيء إلى مأدبة راقية كهذه؟ ما رأيك بهذا؟ اركع الآن وانبح مثل الكلب بضع مرات وسأرتب لك مكانا في الزاوية لأرمي لك بعض العظام لتمضغها. أرى أن السجدات التي قمت بها للتو لم تكن مؤلمة بما يكفي. هل كان كذلك؟ هل تريد المحاولة مجددا؟ غاضب من الخزي. هذا هو حزنكم يا عامة الناس. عندما تواجهون شيئا لا يمكنكم نيله، لا تملكون سوى الغضب بلا جدوى. أتجرأ على ضربي مجرد شخص رخيص يفتقر للبصيرة. لقد ضربتك، وماذا في ذلك؟ إنها لين تشينغ يون، الرئيسة التنفيذية لمجموعة لين. لقد أتت بالفعل إلى حفل عيد الميلاد أيضا. سمعت أنها ولينغو عدوان لدودان. لماذا هي هنا؟ سيدة لين، لم تتح لي فرصة الترحيب بك للتو. لماذا أنت هنا؟ بطبيعة الحال، أنا هنا من أجل السيد جو. عائلة لي لا تعرف كيف تقدره. تخطئون في تقدير الجوهرة وتظنونها سمكة. إذن سأكون أنا من يقدره. سيد جو، بما أنك غير مرحب بك في عائلة لي، ما رأيك بهذا؟ طلق لي شينغريو وكن نائب رئيس مجموعة لين الخاصة بي. لين، بما أن مجموعتك تحب هذه القمامة كثيرا، إذن أسرعي. خذيه بعيدا. الخالة تشانغ محقة. عائلة لي لا يمكنها الحصول إلا علي كصهر. أما بالنسبة لهذه القمامة، أنصح الآنسة لين بإعادة تدويره كخردة. رونغ جي، لقد وصلت أخيرا. آن سانغ، تأخرت لأنني كنت أشتري هديتك للتو. بما أنك أتيت بالفعل، لماذا كل هذا العناء لإحضار هدية؟ هذا رسمي أكثر من اللازم. اليوم هو حفل عيد ميلاد آن سانغ 50. بالطبع، عائلة رونغ الخاصة بي يجب أن تقدم هدية عظيمة. عائلة رونغ تقدم دعوات حفل عودة السيد الإلهي. 10 خطابات دعوة. 10 فيلات في دين جانغ يوان، زوج من الأساور الزمردية النفيسة. مترجم. نتمنى لآن سانغ ثروة كبحر الشرق وعمرا يضاهي الجبال الجنوبية. دعوات السيد الإلهي قيمتها الحالية تتجاوز 100 مليون. لقد قدموا 10 هذه المرة بالفعل. ماذا يقارن ذلك بهذا؟ فيلا واحدة في داجينغ جونغ يويان تساوي 50 مليونا، بالإضافة إلى السوار الذي يمنح شبابا أبديا. تبدأ قيمة هذه الهدايا من ملياري دولار مجتمعة. يا له من تصرف كريم. هذا الشخص ثري للغاية. إنه الابن الأكبر لعائلة رونغ، واحدة من العائلات الأربع الكبرى في العاصمة. ثروته الشخصية تضاهي ثروات عائلاتنا في شنغهاي. يبدو أننا لن نضطر للانتظار حتى حفل العودة. السيد الشاب رونغ وحده يكفي لجعل لي شينغريو تطرد هذه القمامة. بمجرد طرده، سأرد الإهانة التي تعرضت لها 100 ضعف. اليوم هو عيد ميلاد آن سانغ، وآمل أيضا أن يصبح ذكرى زواجنا. شينغريو، هل تتزوجينني؟ لن أفعل. ستفعل. يجب أن توافق. سأجعلها تطلق هذا الحثالة الآن. اذهبا وسجلا زواجكما اليوم. أقول لك يا حماتي، أنت تحتقرينني أكثر مما ينبغي. مجرد عائلة ورون. هل يستحق الأمر كل هذا التذلل؟ ما الذي تحاول قوله؟ أنت تحتقر عائلة أورونغ. هل تعرف ماذا يعني تكوين تحالف زواج مع عائلة أورونغ؟ هذا قد يرتقي بمجموعتنا التجارية. فرصة عظيمة لدخول قائمة أفضل 500 شركة. طالما أن زوجتي غير راغبة، فحتى لو كانت فرصة من السماء، فهي لا تعني شيئا. لا ينبغي لأحد أن يفكر حتى في أخذها بعيدا. هذه شينغرو، العالمة الزراعية، وهي تحب يوان
بائع الخضار. أنت تعتمد على عائلة رون أيها السيد الشاب المنحل وضعيف البنية الذي يغازل الجميع. كيف تجرؤ على إهانتي؟ هل تحتقر عائلة ورون الخاصة بي؟ ما قلته ليس سوى الحقيقة، مجرد عائلة ورون. لو أردت يمكنني بمكالمة هاتفية واحدة مسحكم من على وجه الأرض. هل سئم جو يوان من العيش؟ يظن أن الاعتماد على عائلة لين يكفي لمواجهة عائلة أورونغ في كيوتو. تسبب لي المتاعب مجددا. إياك أن تخيب ظني. سوزو أمنحك 3 دقائق لإفلاس عائلة أورونغ. أيها البائع المتسخ للخضار، هل تعتقد حقا أنك قادر على إفلاس عائلة أورونغ؟ هل ستقود شاحنتك المتهالكة لتصطدم ببوابات عائلة أورونغ؟ السيد الشاب ورون، أنت لا تعرف نصف الحقيقة. لقد ادعى للتو أن فندق شانغانغلي الكبير ملك له. إذن هو يعاني من أوهام. حسناً، سأمنحك 3 دقائق. إذا لم تفلس عائلتي بحلول ذلك الوقت فعليك طلاق شينبرو فوراً وأمام الجميع. سأزحف خارجاً من هنا. عائلة ورون الخاصة بك على وشك الإفلاس، وما زلت تجرؤ على المراهنة معي هنا. لو عرف والدك مدى تهورك لمات من الغضب بسببك. أنت مجرد بائع خضار، ومكانتك تختلف تماماً عن السيد الشاب رومز. بأي حق تتحدث معه بهذه الطريقة؟ أسرع واركع لتعتذر له. أعرف أنك تقولين هذه الأشياء لمساعدتي، لكن عائلة ورون هي عائلة كبيرة في كيوتو. أنس أمري، حتى عائلة لي بأكملها لا تساوي شيئا في أعينهم. إذن دعيني أسألك، إذا أغضبت عائلة أورونغ حقا هل ستكونين مثل عائلة لي تسيئين الظن بي وتتخلين عني؟ كم الساعة الآن؟ أجبني. عائلة لي قد تفعل، لكنني لن أفعل. هذا يكفي. بما أننا متزوجان الآن لن أسمح لك بالمعاناة من أي ضيم، ولن أدع أحدا يأخذك مني قبل أن تتباهى. ألق نظرة على قدراتك الخاصة. خلاف ذلك الاعتماد عليك وحدك، فلاح وضيع يزرع ويبيع الخضروات، سيجعل الناس يسخرون منك بشدة. انتهت الدقائق 3. عائلة رونغ الخاصة بي لا تزال عائلة كبيرة في كيوتو، وأنت أيها الحثالة يجب أن تذهب فورا لتطلق شينجارو. شخص مثلك لا يزال يريد التمسك بغصن عال ليصبح صهر عائلة لي. استمر في أحلام اليقظة. أبي، ماذا حدث؟ أيها الوغد، أي شخصية كبيرة أهنت؟ بالضبط، تمت الموافقة على تصفية مؤسسة عائلة رون بالكامل. عائلة رون تدمرت. ماذا؟ هذا مستحيل. كيف جعلت عائلة رونغ تفلس؟ أخبرني ماذا فعلت بالضبط؟ عائلة رونغ أفلست حقا. لقد فعلها بالفعل. هويتك ليست بسيطة في الواقع، كنت أعلم ذلك. طالما أن صهري موجود يمكن حل أي مشكلة. رون، من هو جو يوان هذا بالضبط؟ كيف يمكنه جعل عائلة رونغ تفلس؟ سيد شيو الشاب، هل هذا صحيح؟ لا أعرف، هذا الرجل غريب جدا. هل هو حقا السيد الإلهي؟ مستحيل، لقد حققت في خلفيته منذ زمن طويل. كيف يمكنني أن أستفز تلك الشخصية الأسطورية؟ إذن هذا أنا أفهم. عائلة رونغ الخاصة بك لا تساوي شيئا في نظري. تذكر هذا في حياتك القادمة. لا تحاول منافستي مرة أخرى. عائلة رونغ التي تتودد إليها قد أفلست بالفعل. هل ما زلت ستزوج ابنتك له؟ لا أصدق أنك وحدك تستطيع جعل عائلة رونغ تفلس. الحقائق أمامك مباشرة. ما الذي لا يمكن تصديقه؟ يا فتى، أنت محظوظ حقا. إفلاس عائلة رونغ لا علاقة له بك على الإطلاق. أنت لا تعتقد حقا أنه كان من صنعك، أليس كذلك؟ يمكنك أن تأكل ما تشاء، لكن لا يمكنك الكلام بتهور. أيتها الفتاة الصغيرة، لم تدخلي المجتمع بعد. من السهل أن تنخدعي بكاذب معسول اللسان مثله. وزانغ، ربما لا تعلمين بعد أنه بالأمس في قمة الأعمال الدولية قدم السيد الإلهي بالفعل هدايا الخطوبة للمديرة التنفيذية لي أمام جميع كبار رجال الأعمال. إذا لم يحدث ما هو غير متوقع في مأدبة عودة السيد الإلهي، فسيقوم بطلب الزواج من الرئيسة لي شخصيا. ومن تجرؤ عائلة رونغ على طلب الزواج من الرئيسة لي في هذا الوقت؟ ألن يثير ذلك غضب السيد الإلهي؟ إذن عائلة رونغ أفلست لأنها حاولت سرقة امرأة السيد الإلهي. إذن هل تقصد أن السيد الإلهي قدم هدايا الخطوبة لام شينبرو؟ هذا أمر ضخم للغاية. لماذا لم تخبرنا؟ انتظر، لا، هل قمت بحجب الأخبار عمدا؟ وإلا كيف لم نكن لنعرف؟ أمي، أنا متزوجة بالفعل من جو يوان.
أنت أيتها الفتاة البائسة، إنه السيد الإلهي أغنى رجل في العالم، أصوله في داشيا وحدها تتجاوز تريليون، أصوله الخارجية لا حصر لها. شخصية بهذا المستوى تعجب بنا. لا بد أن عائلة أرلي قد جمعت بركات 8 حيوات. أمهلك يوما واحدا قبل مأدبة عودة السيد الإلهي. تطلقي من هذا الصعلوك بسرعة. 9 من كل 10 جمل تقولينها هي ازدراء لي. ألا تشعرين بالخوف؟ هل أنا السيد الإلهي الذي تتحدثين عنه؟ أنا أحتقر سيد إلهي تبنا لهذا. أي نوع من الحثالة أنت؟ لماذا لا تنظر إلى نفسك في المرآة؟ يا له من مظهر لا فائدة منه. يا جماعة لا تنخدعوا بهذا المحتال. منزله بجوار منزلي تماما. عائلته فقيرة لدرجة أنهم لا يستطيعون تحمل تكاليف المدرسة، ويسمي نفسه سيدا إلهيا. أعتقد أنه أقرب إلى إله الألعاب. يا جماعة هذا الولد مشهور بحظه الجيد. إفلاس عائلة رونغ لا بد أنه من صنع السيد الإلهي. لم أتوقع أن يلتقط هذا الولد البقايا مرة أخرى. العمة زنغ، ما رأيك بهذا؟ مجموعة أرلينغ ومجموعتكم ليغ لنراهن. الخاسر سيتخلى عن 50% من أسهم المجموعة. ما رأيك؟ رهان كبير جدا. على ماذا تريدين الرهان؟ سأراهن على جو يوان الذي تحتقرونه. هل سيصفع وجوهكم في يوم مأدبة العودة؟ هل تقولين أنك تراهنين على أنه السيد الإلهي؟ الرهان على أنه السيد الإلهي غير واقعي قليلا. لنراهن على هويته. تمت الترجمة والأداء الصوتي بواسطة إم. هل هي أعلى من هوية رانشي الأخت شينبرو؟ ما رأيك؟ حسنا، أعدي العقد فورا. لا تراجع عن ذلك. حسنا، سيتم تسليم العقد لاحقا. سنرى من سيفوز في مأدبة العودة. أمي، لم تسألي حتى إن كنا موافقين. ماذا لو خسرنا؟ كيف يمكننا أن نخسر؟ نحن ومجموعة لينغ أعداء منذ مئات السنين. الآن وقد سنحت لنا هذه الفرصة لهزيمتهم، يجب علينا اغتنامها. لكن مأدبة عودة السيد الإلهي لم يتبقى عليها سوى يوم واحد. مهما حدث، يجب أن تطلقي هذا الرجل عديم الفائدة. أما بالنسبة لعائلة رونغ، فيمكنني منعك من الزواج منهم. هذا هو صهري. هل تظن أن منصب نائب رئيس الشركة مريح للغاية؟ هذه هي المشاريع التابعة للشركة. عليك الموافقة عليها واحدة تلو الأخرى. هكذا، ثم ضعها هنا أولا. سأتعامل معها لاحقا. بالمناسبة يا صهري، هناك شيء أريد تذكيرك به. ما هو؟ الأمر يتعلق بطلاقك من أختي. لم توافق أمي على عدم الزواج من عائلة رونغ. من المرجح جدا أن تطلب أختي الطلاق منك. عليك أن تكون مستعدا نفسيا، لكن لا تقلق. ستظل في المستقبل نائبا لرئيس مجموعة ليغ. أختي ليست من النوع ناكر للجميل. هل جئت لتواسيني مسبقا؟ صهري، أعتقد أنك شخص جيد حقا باستثناء كينغون. لا أحد غيري يعرف كيف يقدر قيمتك. تعال معي أنت وهما الآن. ما الأمر؟ لقد انهارت بورصة داكس، بما في ذلك مجموعتنا. أسعار أسهم آلاف الشركات وصلت جميعها إلى الحد الأدنى. آلاف الأسهم تنهار وتصل للحد الأدنى. كيف يعقل هذا؟ الأمير كالا، لماذا أتى إلى غرفة تجارة ديكستر الخاصة بنا؟ الرئيس التنفيذي لي، لقد وصلت أخيراً. حالياً أنت والرئيس التنفيذي لين الوحيدان اللذان تملكان أكبر سيولة نقدية في هذا الوقت. ما إذا كانت داكسيا الخاصة بنا تستطيع كسر هذا الحصار يعتمد كلياً عليكما؟ الرئيس التنفيذي لي، من فضلك اجلس هنا. ما هو الوضع؟ الوضع خطير للغاية. لقد كان هؤلاء الأجانب يتربصون منذ فترة طويلة. لقد حشدوا تريليونات الأموال دفعة واحدة لبيع أسهم السوق على المكشوف. الآنسة شينبرو، لم نرك منذ فترة طويلة. الأمير كالا، ماذا تريد أن تفعل بالضبط؟ الأمر بسيط للغاية. أريد 60% من أسهم جميع الشركات المدرجة في داكسيا الخاصة بكم. تبا، أتريد 60% من الأسهم. لماذا لا نعطيك الشركة بأكملها وننتهي؟ تجعلنا نسلم شركاتنا لأجنبي. مستحيل. طالما أنكم مستعدون لتسليمها، سأتوقف عن بيع أسهم داكسيا على المكشوف. وإلا لن يمر وقت طويل قبل أن تنهار سوق أسهم داكسيا بالكامل. بمجرد انهيارها،
ستضطر شركات لا حصر لها إلى الشطب بحلول ذلك الوقت. أخشى على اقتصاد داكسيا الخاص بكم. الفيلم كان لن يتمكن من الصمود أيضا أيها الرؤساء التنفيذيون الوحيدون الذين يمكنهم إنقاذ سوق الأسهم الآن. هل أنتما؟ هذا صحيح. صافي ثروة كل منكما يبلغ مئات المليارات. يعتمد ما إذا كان بإمكاننا هزيمة هؤلاء الأجانب عليكما. يا جماعة، هل ربما أسأتم فهم فرق المكانة بيننا؟ هذه المرة قمت بتوحيد دول متعددة وحشدت تريليونات من الأموال. أنتم تعتقدون حقا أنه يمكنكم الاعتماد على هاتين المرأتين اللتين تبلغ ثروتهما مئات المليارات لتغيير الوضع؟ أنتم بالتأكيد تحلمون. إذا لم نحاول فكيف سنعرف؟ مجموعتنا رأس المال القابض عند حد أدنى يبلغ 200 مليون. سأحشد ملياراً واحداً وأبدأ في رفع السعر. يجب أن يتبع رأس مال شركاتكم الكبرى نفس النهج لرفع أسعار أسهم شركاتكم. الحد الأدنى بدأ في الانكسار. السوق ككل بدأ في الارتفاع. صغار المستثمرين بدأوا في المساعدة بدفع السعر للأعلى. ابذلوا المزيد من الجهد. السوق ككل على وشك التحول للإيجاب. ناتس، كيف يمكنكم هز شجرة عظيمة؟ حشدوا فوراً 5 تريليونات من الأموال. أريد سحق سوق أسهم داكسيا بالكامل تحت قدمي بشراسة. لقد وصل للحد الأدنى مجدداً. حشدوا كل الأموال المتاحة وإلا فنحن هالكون. حسناً. الأموال التي يستخدمونها للقمع ضخمة للغاية، مقترنة بذعر المساهمين، لا يمكننا دفعه للأعلى إطلاقاً. إذا أردنا دفعه للأعلى وتحويل سوق أسهم داكسيا للأخضر، فأموالنا بعيدة كل البعد عن الكفاية. سوق الأسهم يهوي مع أقل عملية بيع على المكشوف. كم سنة مرت؟ لا يزال هو نفس الهراء القديم. تبناً، لا تعليق. لكننا جهزنا تريليونات الأموال بالإضافة إلى مشاعر الذعر لدى مساهميكم. بدون 10 تريليونات من الأموال من المستحيل الاستعادة سوق أسهم داكسيا بأكمله. بالمناسبة، أنتم في داكسيا لديكم قول مأثور: من يدرك طبيعة العصر فهو فرد متميز. استسلموا الآن وسأكتفي بأخذ 60% من أسهمكم، وإلا يمكنكم انتظار الانهيار. أيها الأجنبي، لا تفرح كثيراً. الرئيس لين، هل يمكننا الاستمرار في الدفع للأعلى؟ لا نستطيع. أموالهم ضخمة للغاية. لماذا لا نتنازل ببساطة عن 60% من الأسهم؟ وإلا لن نملك حتى شركة. ما الذي تريد أن تكونه تجاه هؤلاء الأجانب؟ محظوظ مجدداً. أحتقرك أيها البائس الفقير. هل تفهم في سوق الأسهم؟ إذا كنت لا تفهم شيئاً فلا تتحدث هنا. أنا أتذكرك، لقد أحرجتني في المرة الماضية. هذه المرة يمكنني إحراجك أيضاً. أنت شخص من طبقة وضيعة لا يعرف سوى استخدام القوة الغاشمة. تجرؤ على قول مثل هذه الأشياء؟ يا جماعة، الآن لا أريد فقط الحصول على 60% من أسهمك، بل أريد أيضاً لهذا الشاب أن يركع ويعتذر لي. لقد تمت ترجمة الفيلم سأستمر في استخدام الإعلام. وتريليونات الأموال لسحق سوق الأسهم في داكسيا. مهلاً، لماذا لا تزال تصفي حسابات شخصية؟ أنتم الآن من تطلبون مساعدتي. أليس من الصواب الموافقة على شروطي؟ ألم تسمع ما قاله الأمير كيلا؟ اركع بسرعة واعتذر، وإلا ستدمر داكسيا الخاصة بنا. بالضبط. إذا تأثر سوق أسهم داكسيا بسببك وحدك، هل يمكنك تحمل المسؤولية؟ أنت أيضاً لا تزال تحب لعب دور التابع كعادتك. بما أنك تحب تملق هذا الأجنبي كثيراً، لماذا لا تسرع وتركع؟ أنا أحتقر ذلك. لا تفتري علي. أنا أطلب منك الاعتذار للأمير كيلا بالركوع. هذا من أجل مصلحة سوق أسهم داكسيا. وإلا إذا تسبب الأمير كيلا في انهيار سوقنا
فماذا سنفعل؟ إنه مجرد مسكين. هل يفقه شيئا في سوق الأسهم؟ لا داعي لإضاعة الكلمات معها. إذا لم يركع، سنتصل بالشرطة ونعتقله. بينما يحاصرنا الأجانب، لا تكتفون بعدم الوقوف صفا واحدا، بل تساعدونهم في كل مكان. ماذا أيها الصبي؟ ألم تقتنع بعد؟ إذا كنت تملك القدرة، اجعل سوق الأسهم يرتفع مجددا من أجلي. إذا لم تكن تملك هذه القدرة، فاركع بصدق واعتذر. ماذا لو استطعت جعله يرتفع مجددا؟ أيها الأحمق، هل تدرك ما تقوله؟ قال الأمير كيلا إن رفع سوق الأسهم يتطلب 10 تريليونات على الأقل. هل تعرف ماذا يعني 10 تريليونات؟ جوان، توقفي عن جعل الأمور أسوأ. هذا 10 تريليونات. هذا صحيح يا صهري. أعرف أنك كفء، لكن من أين سيأتي شخص ب10 تريليونات؟ دعني أخبرك، حتى لو كسبت 100,000 سنوياً، ستحتاج ل 100 مليون سنة لجمعها. الآن، هل فهمت معنى 10 تريليونات؟ هل تستوعب مفهوم 10 تريليونات؟ لقد بدأت الآن بثاً مباشراً للعالم أجمع. أريد أن يرى العالم سوق أسهم داكسيا يداس بقسوة تحت قدمي، وأنت أيها الحشرة. إذا كنت تملك القدرة حقاً على رفع سوق أسهم داكسيا، فلن تطأ قدماي داكسيا للأبد. حسناً، لقد قلت ذلك بنفسك. سأجعلك ترحل فوراً. سأقوم بتعبئة 20 تريليون من حسابي الخارجي لضمان استقرار سوق داشيا للأوراق المالية. ماذا؟ أنت مضحك حقا. 20 تريليون. هل تدرك ماذا يعني ذلك؟ حتى لو اجتمع كل المليارديرات في قائمة فوربس وكل الأثرياء معا، فقد لا يملكون هذا المبلغ. أشعر بالخجل نيابة عنك. لا بأس بالتفاخر، لكن هل يمكنك التفاخر بشيء معقول؟ من أحضر هذا الشخص إلى هنا؟ يبدو كأنه لم يرى العالم من قبل. أعتقد أنك تريد فقط التباهي أمام هذه الجميلة وتتظاهر بأنك شخصية هامة، أليس كذلك؟ جو يوان، ماذا تحاول أن تفعل بالضبط؟ ألم تحرجنا بما فيه الكفاية؟ انظر، لقد بدأوا بالفعل بثنا حيا عالميا. لقد قطعت وعدا ضخما أمام الجميع في العالم. ما ستخسره ليس وجهك فقط. دولة داشيا بأكملها تتعرض للإحراج بسببك. النتيجة لم تظهر بعد. كيف تعرف أنني سأكون الشخص الذي يفقد وجهه؟ يا أخي، أرجوك حاول أن تتذكر ما قلته للتو. 20 تريليون. في هذا العالم من يستطيع توفير هذا المبلغ؟ هل رأى الجميع ذلك؟ هذا الشخص من داشيا هنا تفاخر للتو بأنه سيجلب 20 تريليون لإنقاذ سوق داشيا. هذه ببساطة أكبر نكتة سمعتها في حياتي. الآن تدرك مدى الإحراج، أليس كذلك؟ كله خطأك لأنك جعلتنا نحرج معك. لا أفهم حقا لماذا تحب دائما قول هذه المبالغات غير الواقعية. ألا تشعر بالخجل على الإطلاق؟ تبقى 10 ثوان. 10 ثوان حتى ماذا؟ تبقى 5 ثوان. هل رأيت؟ هذا الشخص الحقير من داشيا قد تم استفزازه وبدأ يتحدث بهراء. 3 2 1. انتظر يا بني. ما الذي لا تزال تتظاهر به؟ The film was translated and narrated by M Media. الأموال تدخل السوق. تم كسر الحد الأدنى للهبوط. بدأت الأموال تدفع سعر السهم للأعلى. ارتفاع. إنه يرتفع بجنون. لقد ارتفع. لقد ارتفع. ماذا؟ 1000 سهم وصلت للحد الأقصى للارتفاع. لقد ارتفع. يا إلهي! تمت ترجمة الفيلم والتعليق عليه بواسطة إم. يا إلهي! ما الذي يحدث يا بني؟ هل كنت أنت؟ ما هي الخدعة التي قمت بها؟ أيها الأجنبي، سوق بلدك على وشك الانهيار وما زلت قلقاً بشأن أمري. ماذا قلت؟
مهلاً، ماذا؟ الأسهم انخفضت بنسبة 50%. أفلست 500 شركة على الفور. استرجع ال5 تريليون الخاصة بي بسرعة وأعدها بالكامل. ثم ارفع قيمة السوق. ارفعها للأعلى. لقد انهارت. أختي، يبدو أنهم انهاروا من تلقاء أنفسهم. هذا مستحيل. سوقهم المالي كان دائما في حالة ممتازة. كيف يمكن أن ينهار فجأة؟ إلا إذا دخلت أموال طائلة للسوق لتنفيذ عملية قمع جنونية. جو يوان، صعود 1000 سهم للحد الأقصى في سوقنا، داشيا، وانهيار الأسواق الأجنبية هو من صنعك أنت. لو قلت إنه أنا، هل ستصدقين؟ يا مشاكس، بدأت في التباهي مجددا. يا جماعة، كونوا حذرين. لا تنخدعوا بكلام هذا الولد مجددا. هل رأيتم ذلك؟ آخر الأخبار. سوق داشيا المالي تعرض لحصار من 5 تريليونات من الأموال الأجنبية. في اللحظة الحاسمة تدخل السيد العظيم. بمعنى آخر، كل هذا كان بفضل السيد العظيم. نعم، هذا هو الواقع تماما. بالطبع، إذا كنت تعتقدين أنه هو السيد العظيم لام داشيا، كيف لشخص مثل السيد العظيم مشغول بعدد لا يحصى من المهام يوميا أن يكون هو؟ كيف يمكن أن يكون ذلك ممكنا؟ انهارت كل الأسواق باستثناء داشيا. الأسواق المالية حول العالم انهارت. ماذا؟ أيها الأمير، خبر عاجل. بسبب تعرض الأسواق العالمية للبيع على المكشوف من رؤوس أموال ضخمة، فر المستثمرون الأجانب مذعورين نحو داشيا، ويتوقع الخبراء أن يشهد سوق داشيا سوقا صاعدة لم يسبق لها مثيل منذ قرن. ستقوم المؤسسات المعنية تباعا بطرح أنظمة رقابية صارمة لسوق داشيا. في الختام، ندعو الجمهور للاستثمار بعقلانية. يا إلهي، كم من رأس المال تطلب هذا؟ بمفرده، أسقط السوق العالمي ودفع سوق داشيا نحو سوق صاعدة. ألم يقولوا إن أصول السيد العظيم تبلغ تريليونا واحدا فقط؟ هذه العملية تطلبت بالتأكيد عشرات التريليونات على الأقل. ماذا تعرفون أنتم؟ السيد العظيم لديه تريليون واحد فقط داخل داشيا. يقال إن أصوله موزعة في جميع أنحاء العالم. بعض الخبراء يقدرون أن أصوله قد تصل إلى 100 تريليون. ماذا؟ 100 تريليون. ألا يعني هذا أنه يملك ثروة تضاهي ثروة دول؟ إذن السيد العظيم بهذا النفوذ. أختي، فهمت أخيراً لماذا تبجلين السيد العظيم كثيراً. الآن يا جميعاً، هل ما زلتم تعتقدون أنه هو السيد العظيم؟ إنه شخصية عظيمة مقدر لها أن تدخل التاريخ. أما هو فمجرد بائع خضار متفاخر. هذا الشخص مجرد مهرج لا يجيد سوى التباهي والاستعراض. الليلة هي حفل استقبال السيد العظيم. من هو السيد العظيم حقاً؟ سنعرف ذلك الليلة. على أي حال، لا يمكن أن يكون هذا الشخص بالتأكيد. انظر إليه الآن. لا يجرؤ على نطق كلمة واحدة. يا صهري، هل أنت هو السيد الإلهي؟ لو قلت إنني كذلك، هل ستصدقني؟ بما أن أزمة سوق أسهم داكسيا قد حلت، فلنعد أولاً من أجل مأدبة السيد الإلهي الليلة. لا تزال بحاجة إلى التحضير. ما رأيك أن أقترض بعض المال من أخي الأصغر؟ بهذه الطريقة سيتم دفع رسوم الكشك لهذا الشهر. أنت تعلم جيداً الوضع المالي لأخيك. إنه على وشك الزواج من تلك الفتاة. أمواله الخاصة لا تكفيه حتى الآن. دعنا لا نضغط عليه. إيجارك لهذا الشهر، هل ستدفعه أم لا؟ إذا لم تدفع، ارحل فوراً. سندفع. الأمر فقط أننا نعاني من ضائقة مالية مؤخراً. هل يمكنك منحنا بضعة أيام إضافية؟ إذا كنت لا تستطيع تحمل الإيجار، فارحل. هذا الكشك مهتم به الكثير من الناس. نعم يا أخي. انظر، نحن نعرف بعضنا منذ سنوات عديدة. أعطنا بضعة أيام إضافية فقط، أرجوك. ما رأيك بهذا؟ دع ابنتك ترافقني الليلة وسأعفيك من إيجار هذا الشهر. مستحيل تماماً. إذا تجرأت على لمس ابنتي، فسأقاتلك حتى الموت. يمكنك الرفض إذا كنت لا ترغب في دفع الإيجار خلال ساعتين، وإلا ارحل من هنا اليوم جميعكم. أمي، لم يعد لدينا خيار آخر.
The film was translated and narrated by M Media. أمي، أنا سأنتقل من هنا. الفيلم كان انتقاليا. هناك الكثير من المال في هذه السيارة. عندما تحتاجين إلى المال، اذهبي واحصل عليه بنفسك. أمي تعلم. شيوان، كن لطيفا مع الفتاة. لدي حل. سأذهب لسحب بعض المال. انتظريني هنا. مرحبا يا سيدتي. ما نوع الخدمة التي تحتاجينها؟ أود سحب بعض المال. من فضلك أريني بطاقتك البنكية وبطاقتك الشخصية. عائلتك فقيرة للغاية، وتجرؤين على المجيء إلى الكاونتر لسحب المال. أنا آسفة. بيانات البطاقة البنكية والهوية غير متطابقة، غير قادرة على سحب المال. كنت أعلم ذلك. لماذا جئت إلى الكاونتر لسحب المال؟ إذن إنها بطاقة مسروقة. ليست مسروقة. هذه بطاقة ابني. السرقة هي سرقة. كفى تلاعبنا بالألفاظ. ارحل من هنا الآن. لا تعطلني عن سحب المال. أسرع. إذا كانت هذه بطاقة ابنك، يمكنك الذهاب إلى الصراف الآلي هناك للسحب الذاتي. فقط أدخل كلمة المرور. شكرا لك. شكرا لك. مع بطاقة الصراف عديمة الفائدة خاصتك، سيكون من الجيد لو سحبت بضع مئات. يريد أحدهم سحب 100,000. مرحبا يا قروي. ما الذي تفعله؟ لا أعلم. أنا فقط ضغطت على زر السحب وحدث هذا. لم أرى هذا من قبل أنا أيضا. ما رأيك أن أسأل مدير البنك؟ لماذا تكلف نفسك العناء؟ لابد أن هذا القروي قد استخدم خدعة مشبوهة ما. لقد انطلق الإنذار بسبب السرقة. اتصل بالشرطة واقبض عليه فورا. لا تتفوه بالهراء. كنت أسحب المال فقط. أتريد الهرب بعد سرقة المال؟ تماما مثل ابنك عديم الفائدة. الطيور على أشكالها تقع. لما لا تستدعي الأمن أولا للسيطرة عليه؟ الأمن لم أكن أنا. من الذي أطلق الإنذار للتو؟ أيها القروي، لقد انتهى أمرك. استعد للتعفن في السجن. سيدتي، لا يملك بنكنا هذا القدر من النقد في وقت قصير. أصبحت بنوكنا فقيرة جدا هذه الأيام. ما رأيك أن نجلس في غرفة كبار الشخصيات؟ لا داعي لذلك. أحتاج المال بشكل عاجل. كم المبلغ الذي تحتاجينه تقريبا؟ لنفكر في طريقة لنرى ما إذا كان بإمكاننا المساعدة في جمعه. 2000. 2000. لا توجد 2000 في البطاقة، أليس كذلك؟ بلى، نعم، توجد. أسرع وأحضر 2000 إلى هنا. من فضلك تعال معي من هنا. يرجى زيارتنا في أي وقت. أنت حر في المستقبل. تمت ترجمة الفيلم وسرده بواسطة نيا. لقد أهنتها للتو، أليس كذلك؟ لا. تلك حاملة البطاقة السوداء الفاخرة. فقط من تتجاوز ثرواتهم التريليونات مؤهلون للحصول عليها. تريليونات في صافي الثروة. تلك البطاقة السوداء. أليس هذا جو يوان؟ هل يعقل أنه هو شيو يوان؟ أمي، ألم تكوني ترافقين تلك السيدة الشابة؟ لماذا عدت؟ لن نبيع الخضروات بعد الآن. إذا لم نبع الخضروات. إلى أين سنذهب؟ لقد حقق أخي ثروة طائلة. قال إنه سيشتري لنا منزلا في شنغهاي. يكلف الملايين. كيف يمكنك تحمل تكاليفه؟ حسنا يا أمي، توقفي عن الكلام. تعالي معي. إلى أين نحن ذاهبان؟ ما زال علي بيع الخضروات. كفي عن العبث. أختي، هناك زبون هنا. تذكري هذا. الأشخاص الذين يرتدون ملابس كهذه من الطبقة الدنيا، عرض المنازل عليهم مجرد إضاعة للوقت. لكن مرحبا، لقد جئنا لرؤية المنزل. أعتذر، المنزل هنا. يبدأ سعره من 5 ملايين كحد أدنى. يجب أن تثبت أن لديك أصولا تزيد عن 1,000,000 لرؤية المنزل. نحن فقط نلقي نظرة على المنزل. لماذا نحتاج للتحقق من أصولنا؟ بالطبع، يجب أن نتحقق من أصولك المالية، وإلا إذا سرق أحدهم شيئا ألن نتكبد خسارة فادحة. سيدي، أنا آسفة. سأصطحبكم لرؤيته. هذه العائلة بأكملها فقيرة جدا. أي منزل تريهم إياه؟ لا يمكنهم تحمل تكاليفه على أي حال. يا له من سوء حظ. لماذا تظهرون في كل مكان نذهب إليه؟ ألا يجب أن أكون أنا من يسألك هذا؟ لا تستطيع حتى توفير مهر لزواجك وجئت لتشتري منزلا. لونين، ما بك؟ لا شيء. أشعر بالامتنان فجأة. لو أنني لم أختر هذا الرجل الفقير حينها، وإلا
كيف سأحظى بفرصة شراء منزل هنا الآن؟ هذا يعني فقط أن ذوقك رفيع يا عزيزتي. خذنا لرؤية المنزل. حسناً يا سيدي، من هنا من فضلك. ما الذي تقصده بذلك؟ عندما جئنا كنت عابساً، وحتى أنك قلت إننا بحاجة للتحقق من أصولنا، وعندما جاءوا كنت مبتسماً، ولم تذكر حتى التحقق من أصولهم. بالنظر إلى مظهركم الفقير يكفي أنهم لم يطردوكم. كيف تجرؤون على الشكوى؟ عائلتكم تزرع وتبيع الخضروات طوال العام، وأنت تعملين كمربية. كم يمكنك أن تجني من المال في السنة؟ ربما أقل مما يكسبه سيدنا الشاب جيو في يوم واحد. أنت المهن لا تصنف بين عالية ودنيئة. عائلتكم مجرد متطفلين على الآخرين. كيف هي أفضل من عائلتنا؟ لقد تقدم السيد الشاب شيو للزواج من نينجر بالفعل. سيصبح قريباً صهر عائلتنا. لديه المال ليساعدنا في شراء منزل. هل أنت غيورة؟ بالضبط. لحسن الحظ عندما ذهبت أختي لتلك الخطبة لم توافق عليك أيها الفقير، وإلا كيف كانت لتقابل سيدنا الشاب؟ هيا اطردوا هؤلاء الفقراء من هنا. أنا هذا السيد الشاب سأشتري مبنى كاملا هنا فورا. أختي في الأمن، أليس التعامل معهم بهذا الشكل قاسيا بعض الشيء؟ ما القاسي في ذلك؟ ليس لديهم مال أصلا. لقد جاءوا لإضاعة وقتنا. هؤلاء الأشخاص لا يستحقون المجيء إلى هنا لشراء منزل. اطردوا هؤلاء الفقراء إلى الخارج. أود أن أرى من يجرؤ منكم على لمس السيد جو. الرئيسة التنفيذية لين من مجموعة لين، شركة عقارات صغيرة تجرؤ على مد يدها على شخصي. ألا ترغبون في العمل في شنغهاي بعد الآن؟ ألا ترغبون في العمل في شنغهاي بعد الآن؟ انظروا، الرئيسة التنفيذية لي، أنتما الاثنان، ما الذي جاء بكما إلى هنا؟ من منحك الجرأة لتتحدثي معي بهذه الطريقة؟ يا أختي، انتبهي لصورتك. أعتقد أن البعض مشوش ويتحدث بهراء هنا. لينشينغ، أصمتي. أيضاً، ماذا تفعلين هنا؟ بالطبع، سمعت أن السيد جو يشتري منزلاً، فجئت لأساعده في الاختيار. سأخذ تلك المباني القليلة في المنتصف واكتب الاسم على الملكية. سأذهب لتجهيز العقد فوراً. يا أختي، ما الذي يحدث؟ منزل بعشرات الملايين يعطى هكذا ببساطة. ما الذي قد يحدث غير ذلك؟ إنه شخص يعيش على نفقة غيره، من الواضح، شخص يتسلق على أكتاف الآخرين، رجل مدعوم، مجرد حثالة. ما الذي يستحق الحسد؟ سيد شيو الشاب، ستصبح قريباً صهر عائلتنا. الأمر مختلف. الأمر مختلف. سآخذ كل هذه المباني. ضعي اسمه على عقد الملكية. سيدتي، هل أنت متأكدة؟ هذه المباني تساوي مئات الملايين. بعد إتمام الصفقة ستحصلين على عمولة تفوق المليون. هل أنت غير راغبة؟ أريد المديرة لي. إنها مجرد متدربة، ليس لديها الكثير من الخبرة. ما رأيك أن آخذك لتوقيع العقد؟ أريدها هي فقط أن توقع لي، أليس مجرد شخص يعيش على نفقة غيره. بماذا يفتخر إذن؟ أعتقد أنه يؤدي عمله بشكل جيد في الواقع. أختي، هل يمكنك العثور لي على أحد؟ يا لها من فرصة رائعة أن يعولك أحد. هذا أمر في غاية الروعة. شياوان، هذان الشخصان من كبار الشخصيات في شنغهاي. يجب أن تتحدثي معهما بلطف. لا تشتمي الناس لأتفه الأسباب. أمي، من شتمتهم كانوا مجرد متغطرسين. أختي، أعتقد أن صهري مطلوب جدا. لماذا لا تعيدين التفكير؟ زوجتي، ماذا تريدين مني؟ جوان، دعينا نتطلق. هل تظن أنني لم أعد ذات قيمة بالنسبة لك، لذا تريد طلاقي؟ جوان، خلال هذه الفترة عشت حياة الطبقة الراقية بالإضافة إلى هذه المنازل كتعويض. هذا ينبغي أن يكون كافياً، لكن الآن يجب أن ينتهي هذا الحلم. هل ستطلقني حقاً؟ أنا وأنت في نهاية المطاف من عالمين مختلفين. ما أسعى إليه هو رجل أعمال عبقري مثل السيد الإلهي، بدلاً من مواجهة المشاكل مع أشخاص يعتمدون علي فقط. حسناً، بما أن الأمر كذلك، فلا شيء آخر لنقوله. The film was translated and narrated by M. رغم أن Media. هذه الكلمات قاسية، لكن بهذه الطريقة فقط يمكنك التخلي عن هذا الشعور الذي لا ينبغي أن يكون موجوداً. هذا جيد لك أيضاً. في النهاية، يجب على الناس الاعتماد على أنفسهم. أرأيت ذلك؟ هذه هي النهاية بالنسبة لام جيجالوز. يمكن طردك في أي وقت. ألا تملك أي نفع الآن؟ أعتقد أنك لا تملك أي داعم. كيف ستتكبر في المستقبل؟ سيد شيو الشاب، إنه مجرد منبوذ من طبقة دنيا. كيف ستحظى بفرصة للتواصل معنا مستقبلاً؟ هذا صحيح. لنذهب لشراء مبنى في مكان آخر. جو يوان، هذه دعوة لحفل عودة السيد الإلهي. يمكنك الدخول والتعرف على بعض الشخصيات المهمة. دعوة لحفل عادي، لست بحاجة إليها. أمي، لنذهب.
أليست مجرد امرأة بمكانة أخي؟ أي نوع ستجد؟ أختي، أشعر أنك سعيدة جدا لأنني تطلقت. لست كذلك. حسناً، إنها الرئيسة التنفيذية المليارديرة في شنغهاي. لا يمكننا تحمل تكاليف معاشرتها اليوم. لنشرب معاً كعائلة وننسى كل هذه المتاعب. فلنشرب. علي حضور مأدبة لاحقاً. سأذهب للاستحمام أولاً. تفضل. أختي، أنت مخمورة. لست مخمورة. لكننا أشقاء. لسنا أقرباء بالدم. ما الذي يدعو للخوف؟ في كل مرة أراك فيها مع نساء أخريات بوضعية حميمة، يؤلمني قلبي هنا. تمت ترجمة الفيلم ودبلجته بواسطة ميديا. شيو يوان. لا أريد الهروب بعد الآن. شينغرو، على الرغم من إفلاس عائلة رانجي، إلا أنه لا يزال ثرياً جداً. لماذا لا توافقين على رؤية كيف ستسير الأمور معه؟ أمي، هل نسيت ما وعدتني به؟ لقد تطلقت للتو من شايوان وأنت تجبرينني على الزواج من رانغا بالفعل. هل هذا فقط من أجل خطاب الدعوة الأسمى؟ ما الذي تعرفينه أنت؟ الوضع الحالي لعائلتي لي مزر للغاية. فقط من خلال الحصول على خطاب دعوة رانجي الأسمى، سيكون لدينا فرصة لتناول الطعام على نفس الطاولة مع السيد الإلهي. عندها فقط سنحظى بفرصة التحدث معه. أمي، ألم يطلب السيد الإلهي يد أختي للزواج منذ فترة؟ إذا أردنا التحدث مع السيد الإلهي، ألا ينبغي أن يكون ذلك سهلاً؟ قبل يومين فقط، تسبب السيد الإلهي بمفرده في انهيار سوق الأسهم العالمي، مما جعل آلاف الأسهم في سوق داكس تصل إلى الحد الأدنى. الآن، الثريات اللاتي يسعين وراءه يصطففن لعدة شوارع. هل تعتقدين أنه سينظر إلينا حتى؟ شيو، استمعي لوالديك هذه المرة، ففرصة تناول العشاء مع السيد الإلهي هي شيء لا يقدر بثمن ونادر للغاية. علاوة على ذلك، لو كنت توعدينه، فلن يكون ذلك سيئا بالنسبة لك أيضا. العم والعمة على حق. رسالة الدعوة العليا هذه التي أملكها. عرض أحدهم مليارا مقابلها، لكنني رفضت البيع. أستخدمها لأكسب ودك. أليس هذا كافيا؟ شيء لست مستعدا للقيام به، مهما ضغطت علي، فإنه لا جدوى من ذلك. لماذا أنت عنيدة جدا يا فتاة؟ أنا فقط لا أفهم. تفضلين الزواج من جو يوان، آنسة بوبر، بدلا من رونشي الذي يمكنه النهوض بعائلتنا لي، فقط من أجل رسالة دعوة عليا واحدة تتيح القرب من السيد العظيم. هل ستبيعيني للعائلة الخطأ؟ كفرد من عائلة لي، من واجبك التضحية من أجل العائلة. لقد مرت والدتك بنفس الشيء. فقط وافقي على أن تكوني مع رانجي. دعينا نرى كيف ستسير الأمور. أنت سان، لا تقلق. بمجرد أن نكون شينغرو وأنا معنا، ستصبح رسالة الدعوة العليا الخاصة بي ملكاً لعائلتك لي. أليست مجرد رسالة دعوة عليا؟ سأتولى الأمر. جو يوان، أي هراء تتحدث عنه؟ أنت مجرد حثالة. بجانب التباهي، ماذا يمكنك أن تفعل أيضا؟ أنت رجل يعيش على نفقة غيره. هل أصابك الهذيان من كثرة الأكل؟ ما الذي يجعلك تظن أنك تستطيع الحصول على رسالة الدعوة العليا؟ هل بناء على لسانك السليط؟ بما أنك تحتقرني، هل تجرؤ على الرهان معي؟ رهان؟ على ماذا تريد أن تراهنني؟ أراهن أنني أستطيع الحصول على رسالة الدعوة العليا وأن أجلس عائلة لي في مكان قريب من السيد العظيم. وإذا خسرت أنا، سأختفي من هذا المكان إلى الأبد. جو يوان، هل تدرك ما تقوله؟ يا صهري، ليس عليك فعل هذا. سأحميك. لن يفعل لك شيئا. لا تقلقي، لا يمكنني الخسارة. حسنا، أقبل تحديك. الآن مأدبة عودة السيد العظيم بعد 10 دقائق. في غضون 10 دقائق، إذا لم تحصل على رسالة الدعوة العليا، سأجعلك تختفي من هذا العالم. خوان، هل أنت مجنون؟ شينغرو، أنت رهان. أنت خاسر لا محالة، ومع ذلك تجرؤ على المراهنة. ألا تعلم أنك إذا خسرت، فإنه سيقتلك حقا؟ شينغرو، ثقي بي، يمكنني بالتأكيد مساعدة عائلة لي في الحصول على رسالة الدعوة العليا. هل تعرفين ماذا تعني رسالة الدعوة العليا؟ عائلتنا لي التي تبلغ ثروتها المليارات لم تستطع الحصول على واحدة، وأنت تظن أنك تستطيع الحصول على واحدة. لقد وافق رانغا للتو على منحنا خطاب الدعوة الأسمى. انظر الآن ماذا حدث. هذا الشخص عديم الفائدة ظهر وأغضب رانغا وجعله يرحل. أخي العزيز، هل يمكنك فعل ذلك حقا؟ بالطبع، لا توجد مشكلة. أنا أثق بك. إذا كنت تستطيع فعل ذلك حقا، فسأكافئك بهدية
غامضة. ران، لقد تطلقت أنا وجو يوان بالفعل. لا تناديه بأخي العزيز بعد الآن. إلى جانب خطاب الدعوة الأسمى الذي لم تستطع عائلة علي الحصول عليه رغم كل جهودهم. كيف يمكن لجو يوان الحصول عليه؟ يوجد 5 ملايين في هذه البطاقة. يجب أن تكون كافية لك. عليك مغادرة شنغهاي أولاً. أما بالنسبة للرهان بينك وبين روجا، فسأساعدك في التعامل مع العواقب. شينبرو، ألم تسأليني من قبل من أنا بالضبط اليوم؟ سأعطيك إجابة. أنا جوان. لقد عدت. أيها الناس في المعبد المقدس. أيها الناس في المعبد المقدس. رحبوا باحترام بعودة السيد الإلهي. رحبوا باحترام بعودة السيد الإلهي. إله الحرب الأسمى في داكشيا، وعاصمة الولايات المتحدة، وأول قاتل في العالم، وأكبر تاجر سلاح في العالم. أنهض. أيها السيد الإلهي، والدتك تعلم بعودتك وهي في طريقها إلى هنا بالفعل. لماذا تأتي إلى هنا؟ اذهبوا جميعاً إلى قاعة الولائم واستعدوا أولاً. حاضر. ظننت أنك أيها الشخص عديم الفائدة قد خفت واختبأت. أختي، ماذا تفعل هؤلاء الفتيات هناك؟ وردت للتو أخبار بأن والدة السيد الإلهي ستأتي شخصياً لاختيار زوجة لابنها، لذلك قامت جميع العائلات الكبرى بتوجيه بناتها للزينة والتحضير. اختيار زوجة لابنها. سأريك، ولا تقلقي، لن أذهب. أختي، أعتقد أنه لا يزال من الضروري أن تشاركي. لماذا؟ لا أعرف حقاً أي نوع من الحظ الذي حظيت به عائلتك حتى تتمكنوا من حضور حفل عودة السيد الإلهي. ماذا تفعل؟ شيوين تجول بتباه. أخبرتك من قبل إذا رآك هذا الشاب مرة أخرى فإن كل الإهانة التي عانيت منها من قبل يجب أن ترد بعد طلاق الرئيسة لي. أيها البائع المتجول الحقير، لا تزال تظهر وجهك هنا. عائلتك بأكملها. لماذا أنت سريع النسيان؟ أيها الابن البائس، سابقاً كنت تتشبث بالرئيسة لي، ولم يمض وقت طويل حتى طردت. والآن لا تزال تريد من ابنتك الخادمة أن تتشبث بالسيد الإلهي. هل تعتقد أن السيد الإلهي سيعجب بها؟ أنا آسف حقاً، لن تكون هي من يتمسك بالسيد الإلهي لاحقاً، بل سيأتي السيد الإلهي بنفسه ليتقدم لخطبتها. هل هذا مضحك جداً؟ أنت تواجهين الموت. لقد وصلت والدة السيد الإلهي. أعتقد أن الجميع يعرف الغرض من زيارتي. هذا صحيح. إنه اختيار زوجة ابني. سأطرح اختبارنا الآن. أي فتاة حاضرة هنا؟ تمت ترجمة الفيلم. يمكنها الإجابة بشكل صحيح. ستتمكن من أن تصبح زوجة ابن عائلتي جو الخاصة بي. يعتمد تغيير مصير عائلتنا بالكامل عليك. لكنني مخطوبة بالفعل للسيد الشاب. ذلك السيد الشاب كيف يمكن مقارنته بالسيد الإلهي؟ طالما تم اختيارك، حتى لو فسخت الخطوبة هنا، فهل يجرؤ أحد على الاعتراض بكلمة واحدة؟ أنتما يا فتاتان يجب أن تسعيا للنجاح هذه المرة. إذا تم اختياركما، فكل ما تطلبانه ستوافق عليه الأم. إذا تم اختيارنا، حتى لو لم نملك دعوة عليا، فلن يهم إذا أصبحت زوجة ابن عائلتي جو. الأزمة التي تواجه مجموعتنا بالتأكيد لن يقف مكتوف الأيدي. صحيح. رورو، سابقاً لتجنب الزواج من رانجي تزوجت عمداً ذلك الخاسر الفقير. لم تقل الأم شيئاً عن ذلك، لكن هذه المرة يجب أن تضعي قلبك في الأمر. هل تفهمين؟ أنا أفهم. طلبت أيضاً من السيد الشاب شياو والسيد الشاب روم والسيد الشاب جو الحاضرين الصعود إلى المسرح. يا جماعة، السؤال بسيط للغاية. اختاروا شخصاً واحداً من بين هؤلاء الثلاثة ليكون زوجاً لابنتكم. بمجرد الاختيار، لا يمكن فسخ الخطوبة. هذا هو السيد الشاب من عائلة شياو في شنغهاي. على الرغم من أن دخله السنوي يتجاوز 100 مليون فقط، إلا أنه مخلص جدا لمن يحب. إنه مهتم للغاية. هذا هو الابن الأكبر لعائلة رونغ من كيوتو. على الرغم من أن عائلة رونغ في كيوتو قد أفلست، إلا أن أساسها قوي وستتمكن من العودة خلال سنوات قليلة. علاوة على ذلك،
هو نفسه يمتلك قوة كبيرة. الشخص الأخير هو مزارع يزرع المحاصيل ويبيع الخضروات. لا يتجاوز دخل عائلته السنوي 100,000. ومع ذلك فهو بار بعائلته ومخلص بشدة لحبيبته. حسناً، ابدأوا باختياراتكم الآن. بمجرد اتخاذ القرار يرجى الالتزام بوعدكم. لا يمكن فسخ الخطوبة. إذا اخترنا عائلة روم من كيوتو، ألن تصبح عائلتنا لو مزدهرة؟ أمي، لماذا أشعر أن هذا اختبار للشخصية؟ هل يمكن أن يكون اختيار جو يوان العادي هو مفتاح القبول؟ عليك التقليل من مشاهدة الأفلام. هذه هي الحقيقة. من ذا الذي يفرط في صهر يملك مليارات الأصول ليختار بائع خضار لا نفع منه؟ بالضبط، ألم تسمعي ما قاله؟ بمجرد التأكد سيختارونه ليكون صهر العائلة. هذه صفقة خاسرة. من سيفعل ذلك؟ عليكما فقط اختيار رانجي. لا أريد ذلك. سأختار صهري. أيتها الفتاة. The film was translated and narrated by M Media. أعلن الآن أن من اجتاز الاختبار هن ويشينغ غورو، لي شينغرين، لينغ يون، ويونغ يان. أرجو من الجميلات الأربع التوجه للكواليس لارتداء فساتين الزفاف. سيدة جو، لا أعتقد أن هذا عادل. أخبريني لماذا؟ كيف يكون غير عادل؟ ذلك جو يوان كنت مخطوبة له سابقاً. أنا أعرف وضعه العائلي. إنه بائع خضار. أمه بالتبني تزرع الأرض وأخته هي من تعيل دراسته. هذا الوضع العائلي في أي عائلة طبيعية. لن يختاروه، أليس كذلك؟ لماذا تمكن من اجتياز هذا الاختبار؟ أنا أيضا غير مقتنعة. رغم إفلاس عائلة روم، يظل الجمل الهزيل أكبر من الحصان. إنه أقوى من هذا يوان بكل الأحوال. روم شي محقة. ذلك جو يوان مجرد فقير بمكانة متواضعة. لماذا تم اختياره؟ هل تشعرين بنفس الشيء يا سيدة جو؟ سيدة جو، رغم أن ابنتي نجحت، لكنني أريد قول كلمة لأجلهن. معايير النجاح هذه ليست منطقية. أمي، أصمتي أيتها الفتاة. سيدة جو، لابد أن هناك معايير أخرى للنجاح. لا تشككي في الأمر الآن وإلا سيتم استبعادك فوراً. أمي، عن ماذا تتحدثين؟ ألم ننجح جميعاً؟ هل تعتقدين أن هذا الصبي الفقير يمكن أن يكون معياراً للنجاح؟ شركة جو هي أكبر كيان مالي في العالم. هذا غير منطقي إطلاقاً. أنتن الأربع نجحتن في الاختبار. طالما أنكن موافقات، يمكنكن فوراً الزواج بابني السيد الإلهي. هل أنتن موافقات؟ أنا أرفض. أنت لست موافقة. أيتها الفتاة الحمقاء، يجب أن تقولي أنك موافقة الآن. سيدة جو، لدي شخص أحبه بالفعل. ماذا قلت؟ لا تقولي أنك تقصدين. نعم، إنه جو يوان. رغم أنك ولدت فقيراً وقدراتك ليست كبيرة ولا تجني الكثير من المال سنوياً، إلا أنك بار ومخلص جداً. أنت دائماً تساعدني حين تحدث الأمور الكبيرة. تمت ترجمة الفيلم وسرده بواسطة إم ميديا. شينغرو، هل أنت فتاة مجنونة؟ تعترفين علناً بحبك لفقير. هل تحاولين قطع طريق رزق عائلة لي؟ ران، أختك كانت تهذي فقط. يجب ألا تتعلمي منها. يا صهري، رغم أنك لم تحصل على دعوة السيد الأعلى، إلا أنني لا أزال أراك أفضل من أي شخص آخر. إذا كانوا لن يتزوجوك، فسأتزوجك أنا يا ران رين. أي هراء تتحدثين عنه؟ ما هو سبب رفضك؟ لا يوجد سبب خاص. أنا فقط أريد الزواج من جو يوان. لقد أحببت شيو يوان منذ أن كنت صغيرة. من المستحيل بالنسبة لي أن أتزوج أي شخص آخر. وبما أننا نتحدث عن هذا، فقد خسرنا الرهان بيننا. من يخسر يجب أن يكسر ساقيه بنفسه ويختفي للأبد. هل ستفعل ذلك بنفسك؟ أم أجد لك أحدا يساعدك؟ قلت إنني سأساعد عائلة لي في الحصول على دعوة السيد الأعلى.
لكنني لم أحدد متى. هل تحاول التراجع عن وعدك؟ مخطئ. جي، توقفي عن إضاعة الكلمات معه. هذا الولد لا يجيد سوى الكلام الفارغ. أذيقه طعم المرارة. إنها مجرد دعوة للسيد الأعلى. حتى لو لم أظهرها، لا يزال بإمكاني هزيمتكم. ماذا تقصد؟ سعي عائلة يوري للحصول على دعوة السيد الأعلى هو فقط من أجل الجلوس بجانب السيد الإلهي. سأمنحكم الآن سلطة الجلوس على الطاولة المجاورة لنا. من تظن نفسك لتحدد أي طاولة يمكنني الجلوس عليها؟ صحيح. لا تزال مغرماً بالتباهي. هذا حفل عودة السيد الإلهي. لا يأتي إلى هنا سوى الشخصيات المهمة. عليك أن تتحدث أقل. أمر مخجل. أتذكر أنك قلت أنك أنت السيد الإلهي. انتحال صفة السيد الإلهي جريمة عقوبتها الإعدام. انتظر موتك فقط. أيها الحراس، أكسروا ساقي هذا الولد وألقوا به للخارج. أنتم جميعاً جريئون حقاً، وخاصة أنت. هذه الشخصية هي سكرتيرة شركة جو. ظهورها يعني أن السيد الإلهي سيظهر فوراً. السيد الإلهي قادم أخيراً. تجرؤ على انتحال شخصية السيد الإلهي. أنت ميت لا محالة. تحياتنا للسيد الإلهي. إنه السيد الإلهي. إنه السيد الإلهي. ماذا؟ إنه بالفعل السيد الإلهي. بائع الخضروات النتن هذا هو السيد الإلهي. إذن ألم أكن؟ تجرأت على تخريب عائلة رانغ والآن تريد كسر ساقي. اليوم لا يهمني إن كنت السيد الإلهي أم لا. يجب أن تموت. شيو يوان، كن حذراً. أنت تبالغ في تقدير قدراتك. أنا آسف. كنت أعمى من قبل. كنت على خطأ. لقد أخطأت. كنت على خطأ. لقد أخطأت. أعتذر لك أيضاً. أنا آسف. اعتذر. يا بني، الآن بعد أن انتهينا من هذه الأمور التافهة، حان وقت التعامل مع الأمر الأساسي. أي أمر أساسي؟ The film was translated and narrated by M Media. اختر واحدة منهن. تزوج بهن. تمت ترجمة الفيلم ودبلجته بواسطة إم ميديا. يمكنني طهي أطباقك المفضلة لك كل يوم. يمكنني أن أكون رهن إشارتك دائماً. أنا مستعدة لأمنحك كل ما أملك. إذا اخترتني، لا أمانع أن تتزوج أختي الكبرى أيضاً. بهذه الطريقة، ستحصل على زوجتين جميلتين من نفس العائلة. الأطفال فقط هم من يختارون. أريدهن جميعاً.